كيف تعيش التمكين. اللي عاوز ياخد تمكين الحرم الآمن والرزق أنا ثم أنا ثم أنا. لو فهمتوا السر ده هتعيشوا في جنة. ده من أدوات تمكيني في الأرض. الحلقة مش للفرجة، إنك تقوم تطبق. فحرام عليك نفسك، حرام عليك وقتك، حرام عليك حياتك، حرام عليك أسرتك. أن تمكن من أسباب كل شيء. عيش التمكين بقى. انت متخيل كمية التمكين ودرجة جنتك في الآخر من درجة تمكينك. تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، وأيا كان جنسك، وأيا كانت جنسيتك. وأهلا بيك معنا في أول لايف في عام 2025 اللي أنا سميته حلو من أولها كده هتلخبط يا راجل. طيب، اللي أنا سميته عام التمكين، واللايف اسمه كيف تعيش التمكين. وفي البداية عايز أقول إن اللايف ده، لأن كلمة تمكين كلمة كبيرة، فإذا أنت كنت فاكر إنك بمجرد مشاهدتك لللايف أو للفيديو هتعيش التمكين، تبقى مخطئ. الفيديو فيه معلومات مهمة قوي، وفي حاجات هتبقى مطالب إنك تمشي وراها وتبذل جهد عشان تحققها إذا كنت فعلا عاوز تعيش التمكين. التمكين ربما تشوفه النهاردة من منظور أول مرة في حياتك تشوفه، وأنا حتى عملت سيرش ما لقيتش حد متكلم عن التمكين بالصورة دي. فيا رب تكون بالنفع والفايدة على الجميع في ظل الأحداث اللي بتحصل الآن على الأرض واللي بتحصل لإخواتنا في دول حبيبة. ألف ألف مبروك للأحبة في الدولة المحتلة الجميلة فلسطين، ربنا يحميهم يا رب، ومبارك عليهم أكبر وأسرع عودة في تاريخ القضية. مبارك عليهم إن هم مكنوا في وطنهم، يعني لم يستطيع هذا العدو الغاشم أن يهجرهم أو يبعدهم عن الأرض. صح، في استحقاق سيء حصل في اتجاهات تانية هتكلم عنه في فايل أو في لايف منفصل بالتفصيل، هيكون بحب مع شد ودن كده علشان نراجع أو نكتشف إيه من وجهة نظري الأخطاء اللي ممكن تكون حصلت عشان ما يحصلش الاستحقاق الجزء السلبي أو السيء في اللي حصل ده إن شاء الله. فانتظروا مني، لسه مش عارف امتى، بس انتظروا مني دلوقتي بقى اوان، ويمكن اثناء الاحداث ما كانش هينفع يطلع، بس دلوقتي يطلع بروقان ان شاء الله واحنا قاعدين كده بحب. فربنا يحميكم وينصركم دايما حتى تستحقوا ويرشدكم سبل السلام حتى استحقاق الحرية التامة بمشيئة الله. وبدعو للأحبة في السودان الحبيب، ربنا يا رب يحميكم وينصركم، وكل حد في سوريا الجميلة ألف ألف مبروك ليهم، وفي كل حد ربنا يحميكم وينصركم من أي مكار، من أي خائن، من أي إنسان يريد بكم الإيذاء، من أي إنسان ربما يظهر عكس ما يبطن. فربنا يحميكم وينصركم دايما، وينصر كل حد مستضعف في شتى بقاع الأرض عشان ما كنش نسيت حد. هنتكلم في الحلقة دي عن أنواع التمكين، وهتكلم عن 5 أنواع من التمكين متدرجة، علشان اللي عاوز يعيش أعلى درجة من التمكين لازم يكون في عقله الفهم ده. وإحنا بنتكلم عن التمكين في كل نوع منه، هتكلم عن الخطوات اللي تعملها أو الأسباب بتاعته، وهتكلم عن إيه الحاجات اللي الإنسان لما يعملها بالعكس تضيع منه التمكين وتخليه يبقى ضايع في الأرض. ويمكن ربما في الحلقة دي تكتشفوا بعمق ليه السنين اللي فاتت كنت بأكد بقوة على أشياء سلبية وبعيد فيها وبكررها كتير عشان الناس تنتبه منها، لأنها من أقوى الحاجات اللي بتضرب أو بتلغي استحقاقك للتمكين وبتحقق التدمير الذاتي للأسف اللي بعض الناس واقعين فيه من غير ما ينتبهوا أو من غير ما ياخدوا بالهم. ثانية واحدة. تمام. وزارة الداخلية بقى حبيبة القلب بعتها لي، بس شكلها كانت ناسية ان عندي لايف، فلا افتكرت خلاص ان هي في دولة تانية غير اللي انا فيها دلوقتي. مهم، وزارة الداخلية مهم. من ضمن الحاجات اللي عاوزكم تركزوا، بس من ضمن الحاجات اللي عاوزك تخلي بالك منها كويس قوي واعرف بدقة الموضوع ده،
إن اللي ناوي بحق يتدرج في التمكين لازم يثبت ويوري إله الكون بفكره وقناعاته ومشاعره وسلوكه إن هو فعلا بيأخذ بهذه الأسباب. هعيد الجملة تاني: بفكره ومشاعره، بفكره وقناعاته ومشاعره وسلوكه إن هو ناوي وفعلا جاد في استحقاق التدرج في هذا التمكين. إنما اللي قاعد يتمنى زي بمنتهى الحب الجميل قوي، هقوله للبعض اللي معانا في اللايف النهاردة، معظم اللي موجودين معانا في اللايف، أو بلاش أقول معظم، شوية من اللي موجودين وكل واحد عارف نفسه بيتمنى إن هو يعيش تمكين. وفي ناس معاكم اللي هيشوفوا في اللايف ده ولما ينزل حتى على اليوتيوب والله ممكن يكون متابعني من أول ما ظهرت في أول حلقة ليا في الإعلام، ولم يحصل له التدرج أو التطور اللي هو عايزه، لأنه عايش في التمني من غير ما ينتبه، أو بيقع في موضوع المشاعر، وأول ما يحس براحة أو بياخد المعلومات عشان بس يغير مشاعره فيحس إن أنا كده خلاص عملت اللي عليا، ويعيش في الوهم اللي اتكلمت عنه قبل كده في الوهم الذاتي أو النفاق الذاتي. فانتبه منها. عايزك تكون جاد وحريص، وإن شاء الله زي ما عودتكم الناس السابقين اللي بيكون معانا في اللايف، لأن دي سنة كونية. أنا الخطة بتاعت 2025 فيها تغييرات كتير عن اللي كنت بعمله قبل كده، علشان الناس تبقى عايشة القوانين اللي ربنا حطتها في الأرض، وتبقى مدرك مش كل حاجة، لأن اختراعات البشر أحيانا بتعمل عكس السنن الكونية، فبتدرب الناس على عكس السنن الكونية، فالبرامج عندهم بتتلخبط، وبالتالي ما بينجحش وما بيعيش التمكين. فمن ضمن الحاجات دي ان انا اخدت قرار وبطبقه بقالي فترة، ان اللي هيحضر معانا في اللايف لانه من السابقين بذل جهد، في ناس حاضرين معانا باعتين لي من استراليا الساعة عندهم 5 الصبح، فاكيد صاحي بدري، ربنا يحميك يا رب، بيبذل جهد وعاوز ينطلق وحاضر. انت اكيد مش هتكون زي اللي قاعد مستني لما ابقى عندي وقت فاضي اشوف. انتبهوا كده، انا ليه بعمل كده؟ لان اللي لسه مستني لما يبقى عنده وقت فاضي هو كده ممكن على وقته ولا لا؟ ولا هو مستني الوقت الفاضي يسمح له؟ هيعيش التمكين ازاي؟ فاذا ما عرفتش اعمل مانج واظبط الحاجات، وممكن اعتذر واخد مثلا وقت لو هينفع، واحط الخطة بتاعتي بحيث ابقى اخدت على الاقل ابسط الاسباب لان يكون انا القائد وانا الممكن، مش هتعرف تعيش تمكين حقيقي بجد. فعشان كده النهاردة في تأمل هنعمله مع بعض بمشيئة الله، فالحق اللي عاوز يعيش معانا التأمل ابعت لأحبابك وأصحابك، علشان هيبقى في الآخر ولن يكون موجود لما هينزل على اليوتيوب. وأنا بأثق فيكم جميعا بمنتهى يعني الثقة التامة إن التأمل ما ينزلش لأي حد. اللي حاضر معانا من حقه لوحده لو عاوز يعيده بعد كده يسجله أوديو أو فيديو زي ما هو عايز ويحتفظ بيه، ما يديهوش لأي حد ولا حتى من المحيطين معاه من الأسرة. ده بتاعك أنت بس تعمله، لو عايز تعيده كذا مرة ده كتقدير لأنك أنت حاضر معانا في هذه الطاقات. لأن خلي بالكم أنت بتساهم معانا في طاقة الجماعة دلوقتي، فأنت بتعمل شيء فلازم تاخد قصاده شيء. الحياة كده، المجاهدون بيبذل جهد، مش زي القاعد أبدا، وده سيستم الكون كله لازم تكون عارفه ومنتبه ليه. فالنهاردة هنتكلم عن أول حاجة من أنواع التمكين. خلينا الأول أشرح يعني إيه كلمة تمكين. إن أنا أكون ممكن معناها رقم 1، أنا في حالة من الصلابة والثبات، بحيث مفيش قوة خارجية تقدر تجعلني أحيد عن المسار. هعيد الجملة تاني. كلمة تمكين أو إن الإنسان مكن من شيء معناها بقى عارف أدواته، وبقى في حالة ثبات وقوة أثناء السير لتحقيق الهدف من الشيء ده،
مطلع على كل المعلومات بتاعته، عارف كل التكنيكس أو التدريبات أو البرامج أو الخصائص وبالتالي بقدر أعمل من الشيء ده إبداعات اللي أنا عايزها، وما ينفعش أي حاجة تحصل أكون مش فاهمها. فأنا معنى أن أنا ممكن في الشيء ده. حلو كده؟ وبالتالي أنا القائد عليه مش أنا التابع ليه. أنا اللي حاطط القواعد وفق الأدوات اللي إله الكون وضعها لي، وبالتالي أنا بكون مستمتع فيها. الإنسان اللي بيفقد التمكين معناه أنه عامل زي الريشة في مهب الريح، ما هوش ثابت. كلمة تجيبه كلمة توديه، حد ضل يضره، حد ظالم يظلمه. الظالم بقى بدرجاته، سواء ظالم في حاجة بسيطة من زملاء العمل أو الزملاء في المدرسة أو الكلام ده، ظالم نطلع درجات شوية لو ظالم مدير ظالم أو الكلام ده، شركة ظالم، محافظ ظالم في المحافظة أو الدولة، رئيس بلدية ظالم، حاكم ظالم. كل الكلام ده اللي بيحصل ان انت لو يستطيع اي حد يخرجك من المسار وتتأذي وما تبقاش في الثبات ولا القوة، اذا انت لا تملك اي شيء من التمكين، حتى لو اقنعك كل من يتحدثون باسم الاله ان انت كده ممكن، ولكن الله اخر لك التمكين لحكمة لا يعلمها الا هو، فانتبه انها خدعة. وبالله عليك راجع حساباتك، علشان هتكتشف في الحلقة دي حاجات مهمة قوي. وإذا انت شايف ناس ممكن يكونوا بيضيعوا في الحياة أو بيعملوا أشياء من اللي انت شايفها هنتكلم فيها بتضيع التمكين، اهدي لهم الحلقة دي، لأن من ضمن الحاجات اللي تستحق التمكين انك بتكون بتنشر نفع وبتنشر صلاح. يا رب الناس تقدر تفهم وتعي هذه المعلومات بوعي وحق الوعي إنجاز التعبير عشان يعيشوها في الحياة. فأول تمكين هو التمكين في الأرض الفطري أو الأساسي. ده التمكين الفطري اللي ربنا فطر عليه كل البشر. أول درجة، ده أول ليفل، إن ربنا مكننا في الأرض، فإحنا أصلا ممكنين في الأرض. يعني بمجرد نزولنا على الأرض اللي انت عايز تعمله في الأرض متاح ليك، محدش هيعرف يوقفك. عاوز تزرع هتتزرع معاك الأرض، ده من التمكين. عاوز تحفر الأرض هتتحفر معاك، ده من التمكين. مش عارف تحفر بإيديك، هيجيلك أفكار تطلع بيها أدوات تستخدمها عشان تعمل اللي انت عايزه. كل ده من التمكين الأساسي الفطري اللي ربنا وضعه في الأرض. كذلك التمكين على جسدك، ما الجسد أحد معاني الأرض تجسدات، فده أول ليفل من الأرض معايا. لو شفنا الجسد، لأن احنا علشان نبص، ودي نظرة كده يا رب تبص لها بتعمق في حياتك، الكون اللي احنا فيه هو نسخة مننا. فإذا كانت النفس هي شيء خفيف، ثم الجسد هو الشيء التقيل، فده الأرض بتاعها. فالكون السماء هي الشيء الخفيف مشابه للنفس، والأرض الصلبة بقى هي الشيء التقيل. فكل كلمة أرض بتشير إلى التجسد الثقيل على حسب بقى اللي انت بتبص عليه. يعني الموبايل بتاعك الأرض بتاعته هو الحاجات الفيزيكال والعدسة بتاعت الموبايل والزراير، دي الأرض بتاعته. والسماء بتاعته هو السوفت وير المحطوط فيه. فانت عايز تبص على كل حاجة تعرف أرض وسماء من السمو، الحاجة الخفيفة، التجسد الأخف أو التجسد الأتقل. حلو كده؟ فانت الليفلز دي مهم تكون مدركها. فانت ربنا ادالك تمكن على مستوى النفس، انت ممكن عن النفس. على مستوى الجسد انت ممكن عن نفس. يلا بقى هتعمل ايه؟ اللي بينجح في درجة التمكين الفطرية الأساسية الأولى دي بيستحق الدرجة التانية. طب ايه اللي المفروض تعمله انك ممكن عن النفس والجسد؟ يبقى رقم 1، انا ممكن على الفكر، على افكاري. قول لي بالله عليك بدأت تتدرب؟ وانا هنا مش هعمل حاجة عن الفكر، انت ابحث بقى. انا بديلك هنا الاساسيات الرئيسية عشان التمكين بحر مهم. الحلقة دي تذاكرها، تكتب الخطوات وتبدأ تشتغل فيها في النقاط بقية حياتك. ممكن تاخد لك نقطة تقعد فيها شهر تشتغل فيها، ثم النقطة اللي بعدها تبحث، جيب كتب، خد دورات، افهم الحتة إذا كنت عايز فعلا تعيش التمكين. يبقى أول درجة التمكين على الفكر. احنا لسه في الليفل الأول، التمكين الأساسي ده جواه بقى رقم ألف، التمكين على الفكر. يا ترى دماغك وأفكارك هي اللي ممشياك، ولا أنت اللي عامل كنترول على الفكرة؟
جالك فكرة سلبية كده بظن سلبي بتمشي وراها، ولا بتعمل كنترول على الفكرة؟ ويمكن ده هيخليكوا تكتشفوا أنا ليه في الأكاديمية مخلي كورس من الأساسيات البدائية، أو الأساس في الأكاديمية هو كورس قوة الكلمة والتفكير، علشان يدربك الأول تعمل تمكن. ده أول درجة. والله ثم والله ثم والله إن من لن يتدرب على التمكن الفكري مستحيل يعيش التمكين في الأرض. يعني واحد النهاردة جاي يبدأ يذاكر، حد قال له كلمة سلبية قامت فجأة متضايق وحاطط أحكام سلبية، قام مخنوق ومنفعل ومتنرفز، ما تحكمش في فكره، ما تحكمش في الفكر، فكل اللي بعديه اتلخبط، فكل اللي بيجي باني أو مبني على التمكن الفكري. وخد المفاجأة بقى، معظم الأوامر الدينية الرئيسية المهمة اللي تم التركيز عليها في الكتب السماوية التي جاءت من الإله للبشر، معظمها مركز على التمكن الفكري. الصلاة تركيز على التمكن الفكري، انك تفصل عن كل الظروف وكل الأحداث ولا يكون في ذهنك فقط إلا خالق الكون. الصيام شهوة الأكل، هتعمل كنترول على العقل وعلى الشهوة وتتحكم فيها، فتمكن في العقل وتمكن على النفس كمان وتمكن على السلوكيات. فالثلاثة ليفل من التمكن في الصيام بحد ذاته. الزكاة تمكن في الفكر، ان انا ما اخليش، ما الزكاة كذا نوع من التزكية، يعني من ضمنهم ان انا اطلع صدقة عشان اعمل تزكية ازكي مالي، ان انا ابدأ ابذل افادات للناس، تزكية النفس. فكل الانواع، وانا عامل فيه لايف كامل اسمه سيكولوجية التزكية، ابحث عنه وادرسه عشان تعيش التمكن ده. فلو جيت لو عايز تمسك في موضوع التزكية، فلو جيت تبص هتلاقي العبادات، الحج بتسيب الدنيا كلها والحياة المبهرجة وانواع اللبس وتلبس حاجة بسيطة خفيفة وتطلع لوحدك، الكل سواسية، الكل في مكان واحد في جبل، كأنك بترجع للفطرة الأصلية، بتنعزل عن كل شيء علشان تبقى واعي للحالة دي. وبالتالي كل ده لو ركزت كويس قوي، حتى الرضا بالقدر خيره وشره، حتى لو جيت تبص ايه كمان، انا بسم الله، الشهادة، انك تشهد، هتشهدها ازاي؟ قول لي بالله عليك، هتعملها ازاي من غير ما تكون واحد بتتأمل وتتفكر وتدرك ان لهذا الخالق كون بهذا التمكن؟ مش اي حد يلعب عليك ولا يقول لك اي كلام سلبي من اللي بدأوا ينتشروا كتير في السوشيال ميديا فيوهمك ان الكون عشوائي او الكون مش بإله او مخلوقات فضائية. بصوا، البني آدم لازم يؤمن ان في باور اقوى منه هو اللي ماشي الكون، ودي لعبة الشيطان. دي فطرة جوانا، فطرة جوانا كده بتساعدنا عشان نكتشف ان في قوة اكبر مننا هي اللي حاكمة الكون. فاللي بيمشي وراها وهو متمكن فكريا هيفضل يتدرج لغاية ما يكتشف ويصل الى الخالق الاصلي، الله رب العالمين خالق الكون. فالشيطان يعمل ايه بقى؟ لانه عارف ان دي فطرة بشرية موجودة جوانا، هيبدأ يلعب بقى عشان يديلك قوة برضو كبيرة، بس المهم يبعدك عن الاله. يقول لك قوة دي الكون، الطبيعة، اليونيفيرس مثلا، او القوه دي الينز جايين من الفضاء، او ما اعرفش اسماء عماله تطلع كلها مضحكه كلها كوميدي. المهم انك في الاخر انت في حد عمال قوه كبيره عمال يلعب بيك. لو انت امنت بحد من القوى الكبيره غير الله، اكيد هتحس انك ملعوب بيك وانك ضحيه، وهتعيش الالم وتعيش المعاناه، وتحس بقى ان انت عشان تتحرر ابعد عن القوانين اللي حاططها خالق الكون نفسه. لما تتمكن اكتر وتدرك الحتة دي هتلاقي الفكر بدأ ينضبط وبدأ يبقى ماشي. فلما تيجي تبص هتلاقي كل الأوامر لو جينا نبص فيها كلها معظمها بيعلي التمكين الفكري. رقم 2 أو رقم باء، التمكن المشاعري. التمكن المشاعري، انت أصلا ربنا مديلك تمكن على مشاعرك. خد المفاجأة بقى، المتمكن من مشاعره بيعيشها ويحسها ويدوقها ويسمح لها لأنه متمكن منها بالخروج، فيعيش اللحظة. هي لحظة ألم، اتألم، وبعد ما اتألم أبدأ أبحث إيه الأفكار اللي أنا عملتها، فبعد ما أعيش الألم أرجع أراجع تمكني الفكري، لأن الفكر هو اللي بيولد الألم. شوف الدنيا ماشية إزاي. فأول درجة من التمكن المشاعري إنك تسيبها تخرج، تعيشها.
يقوم ايه اللي يحصل بقى عكس التمكن ده؟ انك تكتم مشاعرك. ما انت متمكن، اكتمها بقى. استخدمت التمكن المشاعري في انك تكبت مشاعرك وتخزنها جوه، فانت بتجهز الانفجار بعد كده والمشاكل النفسية ثم امراض جسدية. فده استخدام سيء للتمكين. واللي بيقع في دول هيعيش النعيم ازاي؟ وهيحقق التمكين الحقيقي بره ازاي؟ ده انت لسه في اول ليفل. الليفل اللي بعد كده التمكن السلوكي. انت بتعمل ايه في اليوم؟ اللي انت بتعمله ده انت حاطط له خطة وواعي انه بيطور وبيزكي، ولا الشهوة اللي قيداك ومشياك؟ ركز في القاعدة دي. من لم يستطع ان يحكم تمكنه على سلوكه وعلى شهوته لن يستطيع تذوق التمكن في الارض. فاول درجات دول اللي هم شكلهم بسيط جدا على فكره، اغلى واقدى واكثر المعلومات تاثير في الارض، هي ابسطها وارخصها ويا ربي وايسرها واكثرها بداهه، ولكن لانها بديهيه بتحس ان هي دي، تقوم سايبها. يا عم اعملها وشوف اللي هيحصل. حلو كده. يبقى ده رقم جيم. رقم د يبقى الف تمكن تفكير، باء تمكن المشاعر، جيم تمكن السلوكيات، دال الشكر. التلاتة دول لو انت عملتهم، لانك اصلا في الدرجة الاولى من التمكن الفطري الاساسي، تمكن من الارض، هتستحق تنتقل للتمكن التاني. طب الشكر معناه ايه؟ لان الشكر جاي في القرآن بلفظتين دقيقتين جدا. امر اسمه كن من الشاكرين، وآية تانية كانت غريبة قوي، وقليل من عبادي الشكور. مش شاكرين، الشاكرين كتير، لكن الشكور. ركز معايا كده. اعملوا آل داود شكرا. فالشكر عمل، والعمل له محورين، محور النفس ومحور الجسد. معظم الناس بيعملوا الشكر نصه اللي هو محور النفس، يحس امتنان، يقول يا ربي لك الشكر وخلاص، ويفكر انه عمل عملية الشكر. لا، انت كده هو شكر، معلش انا اسف في اللفظ، ممكن نسميه شكر اعرق شوية، مش شكر حقيقي. فالشكر رقم واحد، انتبه بقى، ان انت تبقى واثق ومؤمن ان اللي جاب لك الموضوع ده هو الله، فهو المصدر الذي خلق الاسباب وخلق النتائج ليجعلك تحصل عليها. فده رقم واحد. رقم اتنين، تستشعر حالة امتنان رائعة لله على هذا الشكر، على هذا الرزق. رقم ثلاثة، انك تبدأ تستفيد في التزكية في حياتك من هذا الرزق، وده اللي ناس كتير ما بيستخدموهوش. يعني انا النهاردة مثلا جالي موبايل، من شكره ان انا استخدمه في اني احصل عن طريقه معلومات مثلا وسيرش تفيدني في مذاكرتي، كده انت عملت الشكر. ان انا ابدا ادور فيه واستخدمه في حاجات معينه للنفع للافاده. انا بستخدمه ان انزل ابلكيشن عشان ابدا احط وقت ويدي لي تايمر فيظبط لي مواعيدي، والساعه بتاعتي يبقى في الارم يدي لي الارم عشان احكم وقتي. فانت كده استخدمت الرزق للتطوير الذاتي، انت بتحقق عمليه الشكر. رقم 4 ودي اخر حاجه، أن يستفيد الآخرين من الرزق بتاعك. كده اكتمال عملية الشكر، وكده أنت من الشاكرين. حلو كده؟ إن الآخرين بقى يبدأوا يستفيدوا من نعمة الموبايل بتاعك عن طريق بقى النفع، الإفادة، المقربين. الآخرين بقى ممكن يبقى المقربين كأهل وأولاد وزوج وزوجة، ثم الناس على حسب بقى نوع البيزنس بتاعك. لو انت عاملين جروب على الانترنت، الشغل، الكلام ده كله. المهم كل ما زودت، فكر بقى ابحر في الحته دي، مش هقف على النقطه عشان ما اطولش. فابحر الرزق. واحد، هو من عند الاله، هو اللي اداك الاسباب. 2، شعور بامتنان رائع على هذا الرزق. 3، بتستخدمه في تزكية نفسك. 4، بتستخدمه في إفادة الآخرين، بتحقق بيه نفع. كده اكتملت عملية الرزق. حق من الله أن يزداد، فالتمكين عمال يعلى اهو. طب الشكور بقى،
خد المفاجأة، ان معظم الناس بيستخدم الشكر في الحاجات الكبيرة والحاجات اللي متعارف عليها بالشكر. لو خدنا مثلا حد جاب موبايل جديد، جاب عربية جديدة، وظيفة جديدة، عمل مشروع، عمل حاجات كذا، فده الدارج الشاكرين. وفي الغالب بيعملها مثلا، لو جينا نعمل إحصائية، والله فكرة ممكن واحد يعمل فيها بحث، لو جينا نعمل إحصائية، الشيء انت عملت عليه درجته الأول قد ايه في الكبر، يعني حجمه، وعملت شكر لله عمل قد ايه بوعي، كم مرة من يوم ما بقى عندك هذا الرزق. هتلاقي الناس في الغالب عملوه مرة، 2، 5، اللي يعني مبدع قوي 10 مرات من يوم ما اتولد، من يوم ما الرزق جاله لغاية النهاردة 10 مرات. اللي هو يعني ايه، لو جيت تبص بصدق بقى هتلاقيهم 10 على الموضوع، قعد بجد واستشعرها وبدأ يستخدم الفعل بتاع الشكر بحقيقة. وفي كتير مش هيكونوا عاملينها خلاص. طب شكور، بسم الله، الشكور ده جوه، خلي بالك كده، ده بني آدم بيمسك عن عمد وبتخطيط ان انا بقعد النهاردة اعمل العملية اللي تجعلني ان اكون عبدا شكورا، ان انا امسك التفاصيل الصغيرة اللي لا يمكن حد يتخيل انه هيشكر ربنا عليها. ابسط حاجة ممكن تتخيلها، يعني قول لي مثلا كده، كم واحد بدأ يشكر ربنا ان هو بيقدر يحفظ توازنه على القدمين وهو ماشي؟ توازن. مين شكر ربنا على زرار القميص؟ زرار ده حلو كده. فاللي بيعمل العملية دي ان انا بقعد امسك الفعل او الرزق البسيط جدا واقعد استشعر النعم اللي ربنا مديها لي عن طريقه، واستشعر فوائده، وابدا ابقى واعي قد ايه ان هو رزق لما ما كانش موجود، ولو مش موجود هيحصل نتائج مترتبة عليه قد تكون كبيرة وانا مش واخد بالي، وازاي ابدا اوعي نفسي بالاستفادات الاكبر منه، وركز كده كويس قوي، واعمل كده كتير. فانا عامل خطة يومية لكل مرة امسك حاجة من كده. انت متخيل حالتك وطاقتك هتبقى عاملة زي طول الوقت؟ ده بقى العبد الشكور اللي كل شوية تلاقيه بمتن، فتلاقيه بقى عقله اللاواعي من كتر العملية اللي بيقعد يعملها دي بيدخله كده في بنسميها gratitude state، او حالة من الامتنان المستمر. هو في حالة نشوة، في حالة متعة طول الوقت، في كونكشن عالي، وانا بوصف لك اكيد هتحسها ممتعة. وخلي بالك، وكل البشر يعرفوا يعملوها، ودي اللي بتاخدهم من التمكين الأساسي الفطري إلى الدرجة الأعلى، ودي أكتر حاجة بيدخل الشيطان يمنع الإنسان منها، فتلاقيه قاعد مركز على كل السلبيات وكل حاجة. يعني لو جيت تبص كده، تأمل معايا، واحد قاعد يندب حظه على اللي بيحصل في شغله، واحد متضايق ومخنوق وزعلان، عمرك هتلاقيه ممكن؟ طب واحد عمال يعلق، واحدة مركزة على سلبيات جوزها، وزوج مركز على سلبيات مراته، هيكون ممكن في العلاقة ومستمتع وكل حاجة تحت سيطرته بمتعة ما يطورها ويزودها والعلاقة أحلى وأحلى؟ هو ضيع حتة الشكر دي، وحتة الشكر ضاعت لأنه ما عرفش يتمكن من الأفكار بتاعته أول ليفل، وده اللي مضيع معظم البشر للأسف الشديد. طب تعالى بقى نتعمق شوية، هات لي الناس اللي بيقعدوا في الدولة يركزوا على السلبيات. خلي بالك، كل حد في الأرض عنده سلبيات، من أكبر حاكم لأصغر فرد، ويطلع يتكلم في السلبيات ومسميينه بقى أنا حر وبعبر عن رأيي. والله أتحداك لو هو ممكن، واتفرج على اللي بيحصل له. واحد قاعد بينتقد الناس، بيركز على سلبياتهم بس بيطلع الأخطاء، شغال دبانة. الدبانة
أو الذباب لا يقع إلا على القاذورات للأسف. بص عليه كده والله ما هتلاقيه عايش التمكين. فهو بيضرب أصلا، خلي بالك بقى، بيضرب التمكين الفطري. يعني بص الآية دي كده، بسم الله. ولقد مكناكم في الأرض، ده بالفطرة أصلا، وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ده التمكين الأساسي، تمكين العيش، ده أساس التمكين. فقلة الشكر اللي سببه عدم التمكن في الحاجات الثلاثة الأولى، التفكير والمشاعر والسلوك، بيخلي البني آدم يفقد حتى متعة تمكين العيش الفطري الأصلي. يبقى عايز بقى تمكين الأكبر إزاي؟ يبقى دول أول درجة، التمكين، تمكين العيش أو التمكين في الأرض الفطري الأساسي. ده مهم قوي، ابحث في كل نقطة وأتقنها. ننتقل بعد كده للنقطة اللي بعد كده أو النقطة الثانية، تمكين الحرم الآمن والرزق. تمكين الحرم الآمن والرزق، يعني ايه الكلام ده؟ او يعني ايه تمكين الحرم الآمن؟ ان المنطقة اللي تكون فيها تكون امان، المنطقة اللي تكون فيها ما حدش يقدر يأذيك فيها، ما تبقاش قاعد مرعوب ولا خايف، ما تبقاش قاعد مخضوض، تبقى مستشعر ان الدنيا امان وحالة امن جميلة قوي، وان الرزق يبدأ يزداد لانك خلصت الليفل الاول دخلت على الليفل التاني. اللي بيحصل ده بيحصل، بصوا الآية دي كده، او خليني اقول بيحصل ليه واعملها واقول الآية. اللي عاوز يعيش تمكين الحرم الآمن يبدأ يدور على أسباب الهدى. خلي بالك كلمة هدى عكسها ضلال، أنا عامل فيها كذا لايف ترتيب كده، ابحث عنهم، سيكولوجية الهداية. فاللي بيحصل إن كل حاجة في الأرض أنت عايز تعملها، إما إنك تهدى للإيجابي فيها أو تهدى للسلبي، ده باختصار. خلاص؟ فالمفروض ببساطة كده علشان تهدى بجد إنك تسأل أهل الذكر، إما إنك تبحث في الذكر أو تسأل أهل الذكر. يعني إيه تبحث في الذكر؟ قبل ما تعمل أي حاجة عن الحياة عن الكون، شوف جت منين، بس هات أساسها كده عشان تبقى ماسك المعلومة الأصلية. خلاص؟ والحتة دي في نقاط جاية مهمة جدا فيها. طيب رقم 2، لو أنت لسه مش قادر، مش عارف تدور، مش عارف تلاقي، ابحث عن حد من أهل ذكر عمل الحاجة دي. وأهل ذكر، عارف أهل جاي من هلة، وذكر زي أبسط معنى ليها الآن معناها قوانين. خلاص؟ القوانين اللي حاكمة للشيء ده. فأنا النهاردة لو أنا مثلا لقيت حد من أصحابي مش دارس كمبيوتر ولا دارس جرافيك ولا دارس أي حاجة في الفوتوشوب ولا البريمير ولا المونتاج ولا الموديلنج ولا أي حاجة خالص، ولقيته فجأة قاعد عمل فيديو 3D جميل وبيحرك الشفايف بصوته وقعد يعمل حاجات لمدة 2-3 بيشرح، خلق فيديو كامل بطريقة بسيطة جدا وهو لا يفقه شيء لا في الفوتوشوب ولا في الجرافيك اللي هو كان زمان مستحيل. خلاص؟ فانت سألته انت عملت كده ازاي؟ ده انا عمال اخد كورسات ولسه ما اعرفش اعمل الكلام ده. يقول لك يا عم ده في برامج AI كتير، انا في برنامج عرفته وقعدت كذا، لو قعدت معاه يشرح لك هتروح تعمل الفيديو من هنا والصورة من هنا والصوت من هنا والتحريك من هنا واللوكيشن من هنا، وجمع البرامج دي كلها وتك تك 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 تلاقيك في ربع ساعة عملت فيديو من المحترفين بياخدوا فيهم شهر ولا 2 ولا 3. فهو كده بقى أهل ذكر في الحتة الجديدة دي. طيب هو أهل ذكر في AI؟ لا. أهل ذكر في الكمبيوتر؟ لا. أهل ذكر في الذكاء الصناعي كله؟ لا. في البرمجة؟ لا. امال ايه؟ أهل ذكر في الحتة البسيطة اللي انت شفته ناجح فيها. يبقى يعني ايه أهل ذكر بقى اللي أسأله عشان أهدى بجد بقى؟ إني عايز أعرف عن الفلوس، أشوف اللي عنده فلوس وناجح فيها أسأله عمل ايه، اللي مظبط وقته أسأله، اللي ماشي في النجاح بتاع بيحقق أفكاره بيطورها وبيخليها واقع أسأله، اللي في العمارة في الديكور في الهندسة في السيارات، كل حاجة في الحياة فيها ناس مميزين، فأنا أبحث وأمشي وراه وأسأله. طب انتبه بقى كده، السؤال
لان دي حته للاسف الشديد ناس واقعين فيها وملخبطاهم بصوره كبيره. هو انا اسمع القصه ورد عليا. انا قعدت اشتغل خارج بلدي متغرب، دي قصه انا مألفها، لمده 5 سنوات. كل يوم بشتغل وبجمع مرتبي قرش على قرش. اشتريت عربية، اشتريت عقار، بيت، اشتريت حاجات كتير، موبايل، اشتريت مثلا عارفين، جات لي فكرة كده، بسم الله، ثانية واحدة بتختبر، دقيقة واحدة كده، ده مش دقيقة، ثواني. ممتاز. اشتريت كمبيوتر او لابتوب بمواصفات معينة، اشتريت عقار. كل الحاجات دي على مدى 5 سنين من العمل والجهد والجد، وبقوا معايا. وقام جاي واحد يقول لي انا عاوز العربية بتاعتك اخدها. طيب ادفع لي ثمنها حتى او اشتريها. لا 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 يا عم، في ايه، انا مزنوق وعندي مشكلة وعايز اروح اخلص، يعني انت كده مش المفروض تديني العربية عشان امشي بيها؟ ساعدني يا عم. ماشي اوكي، بس انا ده في جهد اتعمل فيها وفي فلوس، يعني ايه تاخدها كده خلاص؟ يا عم هو في ايه، ما انت راجل بتكسب اهو، بسم الله ما شاء الله، وربنا رزقك، ايه العربية دي؟ هو انت ربنا بيدي لك، هو انت محتاج؟ ايوه حبيبي، بس ده في جهد اتعمل وفي بيزنس اتعمل وفلوس اتصرفت، انا بذلت جهد واخدت فلوس وصرفتها. يعني ايه تاخدها كده؟ يعني ايه تاخد موبايلي كده وانا بديهولي كده؟ يعني ايه كنت تقعد في البيت بتاعي كده؟ يعني ايه تاخد البيت كله كده؟ يعني تخيل كده، اصل انا قاعد يعني ايه يعني؟ كل شيء في الكون في قيم، فهات وخد. انت كده عايز تاخد بس من غير ما تعطي، ازاي؟ قول لي بالله عليك، لو انت مكاني هتعمل ايه اللي بيعمل لك كده؟ وفكر فيها كده. لان اللي عايشين كده للاسف هو مش مدرك احد اهم القوانين بتاعت الرزق. قوانين الرزق قائمة على مبدأ التجارة. عشان كده حتى في حديث نبوي رائع، 9 أعشار الرزق في التجارة. بصراحة ما تبينتش من صحته يعني، بس أنا من الموروث الإيجابي اللي أنا مؤمن بيه، حتى لو مش حديث نبوي اعتبره مقولة إيجابية. لأن العمق المذهل بتاعها إن فعلا كل شيء مبني على أخذ وعطاء. كل شيء في الكون. اللي مش مدرك القاعدة دي وعايز ياخد بس بيضيع، فمستحيل يعيش التمكين. مستحيل يعيش التمكين. تخيل بقى، وركز كويس في الحتة دي عشان دي حتة مهمة. تخيل إن أنا لما اديت لك مثال مادي على السيارة، على موبايل، على بيت، اقتنعت ان مفيش حاجة اسمها كده، يعني اديها لك ازاي من غير ما تدي لي مقابل ليها؟ طب ليه في الاشياء المعنوية، الاشياء اللي مش ممسوكة ماديا، بتستخسر تنفق فيها؟ انت نفسك لو ناوي تاخد العربية بتاعتي هتحط خطة علشان تشتريها مني، يا اما هتقول لا، مش هتيجي تقول لي اصلا مش اوبشن، تيجي تقول لي الله يخليك اديها لي كده. انت متخيل؟ خلي بالك بقى، لو انت رايح لحد عنده مطعم شغلته الاكل، وانت جعان ميت من الجوع، هتحس بحرج وانت رايح تقول له اديني اكل وانا من غير ما اديلك فلوس؟ وهتبقى عارف ان هو لو عمل لك كده هو اللي حقه يديلك من الصدقة او ما يديلكش. ده قانون الكون. انت متخيل؟ طيب لما يكون انسان بقى قاعد يبذل جهد سنوات ويقع في اخطاء ويقع في مشاكل تخسره فلوس، ثم يتعلم منها ويكتشف حاجة
مثلا يكتشف 3 حاجات، حاجتين منهم يقعد يعملهم، واحده منهم تقع تبوظ تخسره تاني، ثم يقوم تاني، ثم وبعد كده بقى عنده حصيله خبره. يعني ايه اقول له هات لي المعلومه ويا عم في ايه، ازاي ادي لك فلوس، يعني ايه الكلام ده؟ فمهم تكون مدرك عشان اهل الذكر، دي حته مهمه قوي. حتى لو تاملت كده، اوعى تكون فاكر ان الرسل كانوا بيدوا كل المعلومات للناس. الرسول بيعمل كذا حاجة، من ضمنها الرسول اللي ربنا أرسله، لأن كلمة رسول شاملة كل حاجة من رسل الله، حتى الهوى رسول، الشياطين رسل، خلاص، وأرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا، كلمة شاملة. والمهم، فأنا أقصد هنا الرسول اللي ربنا أرسله بكتب عشان يبلغها للناس. فركز كده معايا، الرسول لما بياخد الكتاب هو مطالب يوصل الآيات للناس من غير ما ياخد فيها فلوس. يعني أنا النهاردة مثلا، بلاش أنا، رسول من الرسل اللي ربنا أرسلهم، تخيل كده جاي يقول لك تدفع لي كام وادي لك سورة الواقعة، تدفع لي كام وادي لك سورة البقرة. أنت متخيل؟ مستحيل. عشان كده ربنا قال لنا اتبعوا من لا يسألكم عليه أجرا، اللي هو الكتاب، معلومات ربنا نزلها، خلاص. لأن في بعض الناس من التيارات القديمة أو الديانات القديمة كان بياخد الحاجات دي بيحتكرها عشان فيها كنوز في الأرض، وما يطلعهاش إلا لما تديله فلوس. وصلت؟ طب خد المفاجأة بقى، هو مطالب كمان يوصل ويشرح اللي ما في هذه الكتب للبشر، يبين لهم ما في الكتاب. لكن السؤال هنا، كل ما في الكتاب هو بيبينه للبشر؟ ولا لو جيت تبص كده هتلاقي اللي احنا بنسميهم صحابة اللي هم كانوا مقربين، كل ما كان حد مقرب اكتر ومعاه اكتر، كل ما ياخد كل ما كان بياخد درجة اعلى من المعلومات. الامام علي بن ابي طالب مثلا، هل انت متخيل انه احد اكتر الصحابة اللي حصل على معلومات لانه كان بيحمي الرسول؟ وده دفع، انا هصد، هقعد مكانك في البيت عشان كان في عملية قتل، انا بحميك. سيدنا ابو بكر لما كان ماشي معاه وبيحميه كل ده في انفاق، فكان بياخد زيادة. هدي لك حتة بقى زيادة من الدرجات الاعلى او الاعمق بكتير. فتلاقي الاعمق، عشان كده لو جيت تبص هتلاقي في حتى في التراث الديني، حتى علماء الدين كلهم بلا استثناء، ودي حتة للأسف لا تعلن، الكلام اللي بيقال للناس كلهم شيء، ولو لقاك بتطبق وبتطور وبتروح وبتسافر، زمان ما كانش فيه موبايلات ولا تكنولوجيا ولا الكلام ده كله، وسايب حياتك وسايب رزقك وجاي من بلدك جاي لي عشان تقعد عندي في المسجد او في حلقة العلم، او كان زمان بيسموها الكتاب، ده كده انفاق. انت عارف، انت تخيل كده، سبت وظيفتك وسبت اهلك وسبت بيتك وسبت شغلك وسافرت ورحت مكان، قعدت شهرين 3، قعدت شهرين 3، احسب كده، شوف مرتبك كام في شهرين 3، اعرف بقى انك دفعه لانك ما بتاخدش مرتب، فانت كده دفعت الرقم ده كله، مفيش فلوس، مفيش اهل، مفيش عزوة، وقاعد في مكان الله اعلم بتصرف منين عشان تجيب سكن وتاكل وتشرب ازاي والكلام ده كله علشان تتعلم من حد. فكان بيديله معلومات. عشان كده تلاقي كان زمان يقول لك ايه، اللي كان عايز يتعلم من عالم كان يروح يقعد معاه ينظف له البيت، لازم يعمل له انفاق، يديله حاجه. هي موجوده النهارده بصوره رائعه في الدول الغربيه، اسمها بسم الله المنتور شيب، مبدعه المنتور شيب. يعني ايه منتور شيب؟ يعني انا مش هتعامل بفلوس، حلو، احنا 2 كبار جدا واحنا 2 رائعين جدا، كل واحد مبدع في مجاله، ولكن انت مبدع في التكنولوجي وانا مبدع في السيكولوجي، فتعالى فيدني وافيدك. هنقعد بقى نقعد نقول كورس ومش كورس، يا عم هات من الاخر ونجيب لك من الاخر ونخلص. ده نفع، مفيش حاجه اسمها تعالى دي اللي جاي وخلاص. اسمه مارك زاكربيرج بتاع الفيسبوك عمل منتور شيب مع احد كبار الصحفيين في امريكا، تعالى ادي لي خبرتك في الصحافه، ادي خبرتي في التكنولوجيا، عمل فيسبوك ولع الدنيا.
ناس كتير جدا مع رجال اعمال كبار، انا عندي حاجه انت عندك حاجه، يلا شكرا. المهم في انفاق، هتنفق لي وادي لك. قبل اختراع المال حتى، انت عندك ايه؟ انا عندي رز وانا عندي سكر، تعال يلا. انا عندي خيار، انت عندك طماطم، يلا. لازم نفع، مش اديني وخلاص والنبي وكده، لا. حتى في المعلومات كان في نفع، بيروحوا يعملوا له الشغل، يعملوا كذا. ده كان سبل الانفاق زمان. انتبه كده، مع تطور العلم بقى في دلوقتي التسجيل، الميديا، الكلام ده كله تغير شكل الانفاق. فاللي بيستخسر انه ينفق عشان العلم لا يمكن اصلا، وماشي بسنة كونية. يعني هديك مثال بسيط. قول لي بالله عليك، فاكر لما قلنا من لا يتزكى سيزكى؟ من لا يتزكى سيزكى. اهو كذلك كده، من لن ينفق بالشكل اللي هو يختاره سينفق بالشكل اللي هو مش عايزه، لان دي سنة كونية. ما انت هتنفق. حلو، هتنفق. عشان كده عايزك تبقى عارف المعلومة دي، ولما تكبر كمان تبقى بتعملها. ودي يمكن من النعم اللي الواحد بيعملها في حياته، انك كل ما ربنا ادالك رزق، ما هو رزق ممكن يكون معلومات، فانت بتطلع من الرزق معلومات تفيد الناس بوعيك كده. انا بعملها يا رب، انا بعمل تزكية وبفيد، بطلع من العلم اللي عندي للبشر عشان الشخص يستفيد. انت عمرك ما هتستفيد بالمعلومة اللي جت، حتى لو حد اداها لك كده من غير ما ياخد منك مقابل، الا لما تنفق وقت عشان تطبقها، وتنفق تمكين في الفكر، ما ده جهد، وتنفق تظبيط وقتك وتبذل فيها جهد وطاقة عشان تطبقها اصلا وتجيب نتيجة. ده ليفل من الليفلز. لو ما نجحتش في ده، مش هيجيلك ابسط الرزق اللي يخليك تتدرج. عشان كده اللي فاهمين سنن الكون، وده ودي حتة موجودة في كل اهل الذكر في الارض في اي مجال، ان هو هتلاقي الحاجات اللي بيقدمها ليفل معمول للناس اللي لسه، حتى طبيعة المعلومات بتاعتها بتكون متماشية مع الناس اللي لسه ما عندوش رزق ولسه مش قادر يظبط حياته. فالمعلومة دي بتبقى محتاج منه انفاق جدية، انفاق صدق مع الله، انفاق تظبيط وقت، انفاق جهد ومثابرة على المعلومة اللي انا عرفتها، بحيث اطبقها واعيش عليها لغاية لما اجيب النتائج بتاعتها. حلو كده. ثم تلاقي عنده ليفل تاني للحاجات اللي هي بمبالغ درجة ابسط. اللي حقق ده هيعرف يتدرج وياخد ده، فلما هياخده هتلاقي معلومات اللي بتتقدم الليفل بتاعها عالي شوية، هيبدأ يطبقها وياخدها ويحقق نتائجه، فتلاقي الرزق بدأ يزداد. هو كده استحق الحاجة الأعلى، فهتلاقي اللي بيقدم هتلاقي بقى عنده ليفل أعلى. الليفل ده ممكن يكون دورة حضورية مثلا. دورة حضورية بقى بتبقى أقوى بكتير. لو بتكلم على الدورات، على فكرة ده في كل حاجة في العالم، حتى في الجامعات معايا، عمرك ما هتاخد احدث المعلومات اللي لسه مكتشفه الان لما تخش جامعه وتدفع مبلغ وتدفع ارقام كبيره. ليه الجامعات الكبيره مبالغها غاليه؟ عشان بتدي لك خلاصه الابحاث اللي موجوده، ده اغلى شيء في كل المعلومه اصلا. وبالتالي اللي بيدخل جامعات كبيره، قول لي بالله عليك وتحداك تجيب لي حد خريج جامعه غاليه ومش لاقي رزقه. اتحداك، مستحيل، ما تمشيش اصلا. الا بقى لو هو بيعمل اشياء فيها ظلم بين شديد، استحق ضياع الرزق اللي هو اصلا موجود قدامه. وصلت؟ وهات لي حد عمل ملايين، ما دخلش جامعات وعمل ملايين من غير ما يكون الدنيا دعكته فعصته طلعت عينه، انفق برضه. فاما هتنفق اختيارك كارقام اسهل بقى، اللي هي مش هتدفع حتى فلوس، خبرة عندك، مهارة عندك. ده انت حتى لما تطلع، انتبه كده، لما تطلع انت عشان تنفق تتعلم ده، انت لو عندك مهارة اطلع. النهاردة بقى كل شيء في الكون سهل في عمل الفلوس. لما بتكلم عن المال ان شاء الله بتكلم بالتفصيل في الحتة دي. لو طلعت النو هاو بتاعك، ما انت عندك خبرة، اطلع اعملها واعمل ليها اشتراك قد الخبرة بتاعتك، دخل مبلغ وتدرج في حاجة تانية، تك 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 انطلق. وصلت؟ ده حتى شوف كده لما الشركات، شوف الشركات الضخمة زي جوجل مثلا او يوتيوب، هم شارين يوتيوب لانهم مدركين القوانين دي. بقى حتى لما يجي لهم معلنين بيدوا لهم فلوس،
بقوا بيدوا للناس الكرييتور اللي هم اصلا مش انت بتعمل جهد انت كمان وبتعمل كذا ومخليني كيوتيوب منتشر، خد انت كمان فلوس. دي سنة الكون اصلا. فخلى الناس، لان بقى في بالانس، قعدت تكبر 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 وبقت اكبر شركة في العالم في بثوث الفيديو وما لهاش منافس. ليه؟ هي ماشية بالسيستم ده. والتيك توك لما بدأ يخلي الناس تشارك وتاخد فلوس، مع ان للاسف تم استخدامه في اشياء سيئه واشياء سلبيه، لان الناس اللي بتقدم محتوى محترم شايفينها عيب عشان ياخد فلوس على محتوى محترم. وتلاقي نعم هدخل تيك توك، ياي ده انا جربت مره اطلع ادخل تيك توك اعمل، انا ما كنتش عارف التفاصيل دي اصلا، كنت مش فاهم. انا شايف تيك توك منتشر كده، اقول يا جماعه نطلع لايفات على تيك توك، ايه ده تدخل تيك توك يا جماعه في ايه؟ والناس بقت تخش، انا مش فاهم ايه، الاقي فجاه ورده، الاقي كذا، مش فاهم ده ايه ده، وفجاه الاقي اسد قام طالع، انا مش فاهم ايه ده يا دكتور هما بينقطوك يا جماعه، بينقطوني اللي هو ايه؟ فتلاقي لقيت ان دي فلوس بتدخل وانا اثناء اللايف، قلت طب خلاص مش دي فلوس، طب يلا يا جماعه انا هوزعها على الحضور. وقعدت كل ما حد يديني حاجه او موزع على الناس، يلا طلع في حاجه اسمها صندوق كده تفتحه وتودي على، فكل ما حد يعمل خبره. الناس المفيده مش عارفه تستفيد منها عشان الاي والعيب، وده سنه الكون في الانفاق عشان تمكن بجد في الارض. فسمح للناس التافهه تعمله لانه هو تافه ياي. طب ما تفتح المجال للناس المفيده تعمله، ويلا اعمل انفاق انت كمان وانطلق، ايه المشكله؟ ليه بنخلي الناس اللي تعمل توافه؟ ركز معايا كده، هم التافهين انتشروا ليه؟ عشان ماشيين بالسيستم ده. التافه اللي انت شايفه تافه عمال يدفع لهم فلوس على تفاهتهم. انت بقى اللي مفيد بتدفع لما يكون حد بيعمل حاجه مفيده، انفق تاخد. شجع اللي بيعمل كونتنت يدخل اليوتيوب، يدخل السوشيال ميديا، وانت خليك من المساهمين ده. شجعوا يا جماعه، ادخلوا اعملوا انتوا هجوم على التيك توك، قدموا محتوى محترف، ويا مشاهدينهم اعمل دعم، خلي ناس تعرف ان الدعم المفيد او الاشياء المفيده لها داعمين، فتبقى المنظومه منطلقه. ده سيستم الكون، اخذ وعطاء اخذ وعطاء. وبالتالي دايما اسال نفسك كده، انا استفدت، طب انا هنفق ايه؟ يا سيدي انفق. عارفين اقول لكم سر كده، كنت قلته مره في اوديو من الاوديوهات، لما كنت عندي الازمه الماديه زمان، وكنت بدات اسمع اول من سمعت له هو الدكتور صلاح الراشد، ربنا يمسيه بالخير، وهو من الناس اللي انا احبهم على المستوى الشخصي وبعتبره اول استاذ ليا في المجال ده. فكنت لسه عامل هو حاجات مجانيه كتير، فكنت بحاول انفق. انا واعي للقانون، طب انا لسه ما عنديش فلوس، او انفق ايه؟ طب يلا انفق شير، فشير له خلي الناس تعرفه. ادخل لما يكون حد مثلا بيتكلم عليه سلبي، ادخل ادافع واناقش، وتعالى انت فاهم غلط، تعالى ده هو كان يوصل كذا وكذا. انا بقى يا رب انا ده اللي عندي هبدا انفقه. انا بانفق عشان التوازن يتحل، لاني فاهم سيستم الكون. والله ازعم ان او ادعي ان ممكن يكون ربنا ما خلاش الموضوع يتطور معايا للاعلى الا لما الواحد بدا ينفق، لان انا فاهم. كنت بحس ان انا معقوله استفدت منه كده ولو معلومه بسيطه، ومش عايز اعمل له حاجه، ادي له اي حاجه، عايز ادي له اي حاجه، هدافع عنك، هنصرك، هعمل شير، هعمل اي حاجه معايا. فالحته دي كوعي خليها في ذهنك بحيث تبقى انت واللي بيتريق سيبه يتريق، هتلاقيه نعم كذا، واللي عنده معلومه. على فكره ما ضيع علمائنا، هقول لكم سر كده دلوقتي، ما ضيع علمائنا القدام زمان اللي عايشين عندهم معلومات كتيره الا لانه مش فاهم القانون ده، فعمال يخرج معلومات. قولوا لي بالله عليكم، اتحداكم تجيب لي حد عمال يخرج زبد معلوماته كده يرميها زي كأن ربنا اداله مثلا كنز ذهب ولا كنز الماس، ففتح محله وعمال يوزع لكل حد، كل من هب ودب يديله ذهب. اتحداك ربنا يمكنه ويبقى معاه رزق ينطلق في الحياة، وتلاقيه عنده وفرة في المال. اتحداك، هيدا جملة تاني، اتحداك، لأن قانون الرزق قائم على التجارة، وبحجم الإنفاق اللي انت أنفقته انت اللي تقدر حجم اللي هتاخده مقابل الموضوع ده. ودي تجارة عرض وطلب، ودي تجارة على حسب الإفادة وعلى حسب النفع. انت اعمل كده في حياتك. ده انت يا راجل، يا راجل لو انت النهاردة أي شركة، تخيل دكتور طبيب وجي كده قام قايل يا جماعة أنا هعمل العيادة بتاعتي مجانية،
هيبقى عنده المعدات والأجهزة الغالية اللي بملايين عشان يعرف يعمل أكبر إفادة لأكبر عدد من الأرض. طبعا ده بيحب الناس جدا، والناس بيضخموه الله وبيقعدوا يشعروا فيه، لكن هو بيبقى عايش غلبان. طيب أنا النهاردة لو بدأت أعمل نظير المعلومات بتاعتي دي، يمكن شرحها مش فاكر في أي كورس من الكورسات، على ما أذكر كورس الثقة أو اختراق المجال الطاقي، قلت يا جماعة في ناس بيحبوا يعملوا كده، وبياخد من الناس شكر وبياخد من الناس كلام إيجابي، لكن معاش التمكين، معرفش يجيب أحدث الأجهزة ويعمل أنظف الحاجات. لكن تخيل بقى لو واحد تاني أنا في جهد وخبرة حياتية كبيرة، فأنا عندي العملية اللي بعملها كطبيب أو الكشف بتاعي رقم يساوي اللي انت هتاخده من خبرة في الجلسة بتاعتي، فعامل مكان على أعلى مستوى بنسميها زي 5 نجوم. فبدأت أدخل دخل رائع يخليني أعرف أفتح 20 مستشفى للناس الغلابة، وخلي الطلاب بتوعي والدكاترة التانيين كل واحد فينا يخصص ساعتين من يومه أو يوم حتى ده بقى النفع بتاعك. وبالتالي بقى كل واحد شغال 6 أيام بيدخل مبالغ ضخمة جدا، ويوم شغال فري للناس الغلابة، والتاني شغال 6 أيام بيدخل مبالغ ضخمة جدا ويدخل يوم للغلابة. فانت بقيت بتطلع حاجات بسيطة للناس البسيطة وعايش الرزق والتمكين، لأن ده سنة الكون أصلا. ايه المشكلة؟ والدكاترة الكبار عاملين كده. أكبر الدكاترة هيديكم مثلا مثال حد أعرفه ربنا يمسيه بالخير برضو، الدكتور غنيم في مصر، من الدكاترة اللي أنا يعني في حد من المقربين قال لي إن كان بيتكتب له كده شيكات على بياض، سيب مصر وتعالى دول تانية نديك اللي أنت عايزه. قال لهم لأ. فعامل في الكشوفات بتاعته، وده على فكرة المستشفى الكلى أو مركز الكلى اللي هو عامله في المنصورة بلدي، من أكبر مراكز الكلى نجاحات في العالم. يعني المنصورة بيجي لها سياحة علاجية من كل حتة في العالم عشان اسم الدكتور غنيم. فمن ضمن الحاجات الرائعة اللي عاملها انه عامل كشف غالي جدا في اماكن على اعلى مستوى في المركز للليفل الاعلى، الناس الكبار معايا، وفي نفس الوقت عامل ايام تانية في المركز للناس البسيطة اللي مش قادرين، اللي محتاجين كشف كده والكلام ده كله. فبيعمل بالانس. فقدر يعمل لما دخلت انا فاكر زمان على 2005 او 2006 المركز بتاعه كأنك في حتة مش في مصر أصلا، من الجودة والكواليتي اللي على أعلى مستوى. هيصرف إزاي في العلم ده من غير ما يبقى عايش في البالانس؟ فتلاقي العقلية دي، عارفين عقلية الشيوعية وعقلية الرأسمالية؟ طبعا الاتنين غلط في الكون. يعني عقلية الشيوعية قائمة إن لا، أو المفروض اللي معاه فلوس يوزع فلوسه على الناس اللي قاعدة تشتغلش، فهو عاوز كده يبقى الفلوس مشاع. فتلاقيه بيبص على الغني، ولما تلاقيه صرف، مش كنت صرفتها على حد ما اعرفش مين. ايه يا عم في ايه يا عم؟ ده عقليه الشيوعيه، دي اسمها العقليه دي تفكير الشيوعي اصلا، خلاص، اللي هو عكس السيستم ربنا حاطه في الكون. حلو كده. التفكير التاني بقى الرأسمالي، اللي هو انا وتوظف الناس، انا باكل ببص دمهم، وانا عايز عندي شركه دواء فاحط حاجات في الاكل تتعبك عشان تمرض، تدفع لي فلوس واكبر. ده الفكر الرأسمالي، وده برضه مصيبه سوداء. الفكر المتوازن اللي ربنا يريده في الأرض هو الفكر نفع واستنفع. اعمل نفع وخد مقابل، ثم من المقابل اللي انت اخدته اعمل اشياء للناس. ده سيستم لازم تكون عامله في كل مجال. قول لي بقى انت لو ميكانيكي، ولا انت لو صيدلي، ولا دكتور، بتعمل ده ولا لا؟ انتبه، مش طلع فلوس بس، من العلم اللي ربنا اداهولك في الحتة دي طلع علم، درب ناس في الحتة دي، ادي معلومات تبقى من الصدقة بتاعتك، بحيث تبقى انت عمال تنتشر وتتدرج. والحاجة اللي فيها خبرة ووقت كبير اديلها ثقلها واديلها تمنها، وانت اللي بتقيم واللي بياخد الفاليو ولقى الفاليو اللي عنده هتلاقيه بيجي لك كتير. فاللي بيحصل كده هتلاقيه عمال يتدرج. يعني مثلا في مجالنا، انا دي في مجال الطب اهو، في المجال بتاعنا هتلاقيه في حاجات لايف على الأكاديمية مثلا مجانية، ثم حاجات بكورسات ابسط، اسعار ابسط. شد حيلك تدرج. اللي اصلا ما حطش خطه عشان يكون رقم زي كده، قول لي هيبقى ممكن في الارض ازاي؟ ممكن بقى عايز تعيش ملايين ازاي وانت مش عارف تعمل الخطه دي؟ مش عارف تتدرج من المجاني اللي ابو فلوس يا راجل، مش عارف تتدرج من المجاني اللي ابو فلوس. تقول لي بقى عايز كذا،
ثم بعد كده في حاجات لايف طبعا بتبقى مكلفه عشان في فنادق وحاجات كتير تكلفه واكل والكلام ده، فبتلاقي الاسعار اعلى مع الحضور بقى والطاقه افاده اعلى، زي الكورسات اللي بتعمل لايف. انا بتكلم حتى عن اللي بنعمله انا كشخص. ثم الاعلى والاعلى الحاجات الخاصه او الجلسات الخاصه، استشارات خاصه اللي بديك خلاصه بقى بتاعتك انت لوحدك، انا قاعد معاك انت بدي لك الحاجه بتاعتك، بفصل لك المعلومات دي على حياتك انت. دي حاجه بتبقى اعلى واعلى. او الرحله اللي بيكون مثلا عدد قليل جدا جدا قاعدين مع بعض اسبوع في مكان، ده اعلى كل حاجه، ده اعلى شيء يعني. حتى في كل حته في العالم اي حد من المؤثرين في الارض انك تقعد معاه اسبوع، ده اعلى رقم، بيديك خلاصه كل حاجه اب تو ديت دايما. فانت ما تجيش انت مثلا تشوف حد بيعمل دعايه الكورس، لان ساعات بيجي لي حتى في فندق نجاح، هو الكورس ده للاغنياء، ده مش ليك انت خالص، انت خليك في الحاجات الاكاديميه طبقها الاول او الحاجات المجانيه عشان تخش في اللي بعده. لكن انت دي طالما لسه شايفها كده سيبها، مش بتاعتك، بس حط لها خطه، وده سنة الكون. وانت نفسك في اي مجال انت فيه اعمل انت كده انت كمان، بحيث تقدر تفيد كل الناس، فتبدا تتدرج وتبدا تنطلق. بصوا كده الايه دي، طبعا اللي بيضرب بقى، وركز كويس قوي في الحته دي، اللي بيضرب تمكين الحرم الامن والرزق كذا حاجه، فانتبه ليها. اولها انك تكون خائن للامانه. انك تكون ايه؟ خائن للامانه. يعني عارف خائن للامانه معناها ايه؟ ابسط حاجه، لسه حتى فيديو النهارده متشير كده لحد ربنا يا رب يسامحه على الخطا اللي هو عمله يعني، عامل مشكله مع سائحه من السائحات في مصر. فكميه الناس اللي عماله تشير، ايه يا جماعه الفضايح دي؟ طب الراجل ده عمل مصيبه وحاجه خطا، لكن مفيش حد كده يؤتمن على ستر الشخص ده، على عورته، ما هي عوره. فابسط حاجه تطلع مشاع كده وعايز تمكين، شير بالاف ولايكات، مش ممكن والله. الفيديو اللي جالي، الفيديو نازل من حوالي 4 ساعات، عليه 30,000 لايك عشان فضيحه شخص. ايه يا جماعه ده يا جماعه؟ حتى لو اللي بيعمله غلط، ايه اللي انتوا فيه ده؟ وعايز تمكن في الارض، وعايز ربنا يخلي مسؤول يبقى مسؤول، تبقى انت زي ما انت عايز يا راجل، مثلما تكونوا ايه يولى عليكم. فانتبه من الحته دي الله يخليك، لان الحته دي خطيره. مثلا تبقى حد عارف عنه سر، ولا حد ائتمنك في حاجه تقوم طالع مسربها كده، مش ممكن. فالحته دي انتبه منها. بص الايات دي كده، ان الله يدافع عن الذين امنوا ان الله لا يحب كل خوان كفور. ودول هتلاقيهم كتير قوي، هتلاقيهم كتير في الشغل، في الحياه، اللي بيخون. وكفور ده معناه ينسلك الايجابي ويمسك السلبي، بيسموه كده يحط سم في العسل. موظف لو شفتها مثلا على الشغل، موظف مثلا شغال وعمل غلطه مسكها له وسايب الباقي. في الحياه الزوجيه، جوزك عمل غلطه انسي كل حاجه وامسكي دي وطلقني، هي عملت غلطه انسي كل حاجه وامسكي دي وتخرب الدنيا. فده الكفور. خوان بقى انه يطلع يتكلم والستر يطلع يفضحه وينشر للناس ويتكلم مع الناس، فده اصلا خائن للعهد وخائن للامانه وخائن للستر وخائن لالهه اصلا. فاهم اقصد ايه؟ وتخيل بقى لو حد مؤتمنك كمان على حاجه وطلعت، يعني حد باعت لك حاجه على السوشيال ميديا، ولا حد باعت لك بيشتكي لك ولا بيقول لك حاجه، تقوم هوب طالع. فالحته دي بتضرب التمكين بمنتهى القوه. بص الايات اللي بعدها كده، أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك، وده بيخاطب كل حد، فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
خلي بالك، عشان القتال له كذا درجة. انت النهاردة، ويمكن في مؤثرين كتير في مجال كتير، في مجال البيزنس ومجال الأعمال، في حد في مجال التكنولوجي، في حد في مجال كذا، كمية اللي بيقعدوا يحاربوه يهاجموه يطلعوا كلامه عمال يقاتل. خلاص. فاللي بيحصل، اللي عمال ينشر، عارف لو انت النهارده شفت حد من اللي بينشر مثلا زي فضيحه الشخص ده مع السائحه، وقوم داخل يقول يا جماعه انت طب استر عليه، ليه بتعمل كده؟ انت الان اسمك بافعال القران بتنصر الله. تنصر الله معناه ايه؟ انك بتخلي السيستم الحق هو اللي يمشي، وفي نفس الوقت بتعمله بالمعروف مش بالمنكر. يعني ايه المعروف؟ انك تكون انت كمان بتستر عليه، لان النصيحة في الملأ فضيحة، فبينك وبينه بمعروف كمان. لان بعض الناس يقول لك اعوذ بالله، يا عم انت رايح تنهى عن المعروف بمنكر، او تنهى عن المنكر بمنكر انكر منه. وتلاقي بعض الناس دلوقتي بيتعاونوا على الاثم والعدوان، ويتعاونوا على البلاوي الزرقاء، وجروبس هوب ما بيصدق. فانتبه، لان دي حتة في البيزنس. لقيت حد من زميلك في الشغل، في الدراسة، حد عمل غلطة، هوب تقوم رايح معامل. طب يا عم، من الستر ومن الحلم ومن الرأفة انصر عشان ربنا ينصرك. وبالعكس، لو لقيت حد بيتكلم على حد سلبي ولا في موقف بيهاجمه، انت خليك معاه وانصره بروقان. طب انت نفترض، عارفين اقول لكم على سر؟ يلا، مش عارف السر ده ما ينفعش يتقال، بس هقوله كده بطريقة الذكي هيفهمها ولا مش هيفهمها هو حر. ممكن تبقى شايف خطأ بيحصل ما في جهة مثلا كبزنس، او جهة حكومية، وده بيحصل كتير. انا عن نفسي عملتها كتير قوي. ما يجنيش الموضوع، اقوم شايف الشخص المسؤول ومدور بعلاقاتي، جايب رقمه وماسش بيني وبينه، على فكرة ده يعني خطأ عشان كذا وكذا وكذا، والصح من وجهة نظري كذا وكذا وكذا وكذا، وربنا يوفقك يا رب، شكرا. بمعروف. خد بيها بقى ما خدش بيها مش شغلك، انت قدام ربنا عملت عليك بالمعروف. وخلي بالك، هي دي بقى قولة حق في وجه اي حد، بالحق برضه، لا بفضيحة ولا بغيبة ونميمة ولا بالمنكر اصلا. ما ده قول حق اهو يا جماعة، ده خطأ وانا شايف انه خطأ، واقول لك الخطأ والصح كذا كذا كذا. فانت كده بتعملها ومش عايز ربنا يمكنك، ومش عايز تكون كل حاجة انت عايزها في الارض بتاخدها. طب قول لي بالله عليك، لو عملت عكس ده بقى، ويا جماعة فلان عمل غلط، ما ينفعش الكلام ده، تمكن ازاي؟ ده انت اصلا اللي انت بتعمله ده تخلي استحقاقك لو هو سيء، اول حد هيتضر هو انت. ركز كده، اول حد هيتضر هو انت، لانك خالفت كل القوانين بتاعت الحماية اللي ربنا حطها، واستحقاق الحرم الامن، واستحقاق الرزق باللي انت بتعمله ده. فهمت اقصد ايه؟ فانتبه بالحته دي الله يخليك، لان ناس كتير جدا واقعين فيها بصوره كبيره قوي قوي قوي. بصوا الايه دي كده، وقالوا انه ان نتبع الهدى معك نتخطف من ارضنا اولم نمكن لهم حرما امنا يجبى اليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن اكثرهم لا يعلمون. وركز بقى كده هنا، عشان اللي بيضرب كمان الموضوع ده حاجه جايه في الايه خطيره قوي. وكم أهلكنا من قرية واحد بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. كلمة قرية في القرآن أحد المعاني اللي أنا ميال ليها من المنظور النفسي هي العقل الجمعي. فلو قلنا مثلا أهلي وزمالك، ده قرية وقرية. التيارات الإسلامية دلوقتي يقول لك إخوان، سلفيين، سنة، شيعة، كل دي قرى. أي حاجة اتحطت بشر اللي عاملينها دي اسمها قرية. فكل قرية من دول
والبني ادم برضو اللي بيطلع حتى الاي اي قرية، السناب شات قرية، انستجرام قرية. فكل الوعي الجمعي ده اسمها قرى. والداخل الانستجرام اللي في المجال التنمية الذاتية قرية، اللي في مجال الهشك بشك والرقص قرية، اللي في مجال الضحك والكوميديا قرية. دي كلها اسمها قرى. اللي بيعمل اي ظلم في دول يقوم بيستحق يحصل له لخبطة في حياته كتير. ظلم يعني في شخص بعينه انت تجنيت عليه، واول درجات الظلم هي انك تحط احكام سلبية عليه، او انك تسرق منه فلوس، او انك تنتهك حق من حقوقه، فانت عمال تتدرج. فده كظلم بيضرب لك استحقاق الحرم الامن زائد بطر المعيشة. البطر ممكن ببساطة كده مش هتعمق فيها شوية، ان انت تبقى ركز كويس قوي مش حاسس بقيمة النعمة. مش حاسس بقيمة النعمة، فتلاقي نفسك عمال حاجات كتير كده خارجة في مصاريف مش بحساب. يعني هقول لكم على سر كده، لما حصل أزمة مادية معايا اكتشفت ان في كمية مصاريف في حاجات ما بستخدمهاش، وحاجات كنت اشتراكات عاملها شهرية، وحاجات كذا، وصرف هنا، وحاجات ملهاش لازمة ومش واخد بالي منها أصلا ومش شايفها. فده هدر للنعمة، وده أحد معاني بطر النعمة. تستحق ان الرزق واللخبطة تتلخبط، وإحساس الأمان يتضرب، ما تبقاش آمن كده وحاسس إنك هادئ ومطمئن. لأن أحد أسباب ضرب الأمان قلة الرزق اللي حاليا النهاردة في عصرنا الحالي المادي. تلاقي نفسك مش عارف تبقى مطمن، مضروب عندك. ليه؟ في بطر حاصل. ابدأ شوف بقى الإنفاق بتاعك رايح فين، وانتبه للحتة دي انها بتضرب جدا التمكين وانت مش منتبه بالله عليك. والحتة الأخطر خلي بالك بقى كمان، ان احد المعاني التانية انك تكون وسيلة رزقك، المال اللي جاي لك، من سلوك غلط او خطأ او عكس يعني النهارده مثلا واحد طلع مطلع فضيحة لحد عمل حاجة خطأ، فضحه على اليوتيوب ونزل الفضيحة اونلاين، فده اسمه غيبة ونميمة ومصيبة سودة، هدر ستر حد، زي الشخص اللي قلت لكم عليه دلوقتي بتاع السايحة ده، وراح اليوتيوب مديله فلوس عليها. شفت الكارثة بقى؟ فده مال مصيبة سودة، وفي ناس عايشين كده ما شاء الله. فانتبه، لان ده بيضرب التمكين رسمي. وخلي بالك كمان، لان الرزق مش لازم فلوس. الفولورز اللي هيعملوا لك فولو وهيجوا لك من الفيديو ده هيبقوا سبب وبال عليك في حياتك. وممكن لما تعمل حاجة مفيدة هم اللي يقعدوا يتريقوا عليك ويهاجموك ويضربوا لك طاقتك ومشاعرك. اي نوع رزق بيجي منها بيلخبط لك الدنيا. فانتبه، لان الحاجات دي بقت منتشرة جدا، وبقى الموضوع بيجمع كده كأن طاقات. اللي فاهم، اللي بيبص على الكون من منظور اعلى بيبدأ يشوفها بالصورة دي، فيبدأ ياخد باله قد ايه في ناس كتير بيضيعوا. عارف انت لما قلت لكم زمان كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، انت تراه بعينك، عين البصيرة. يا جماعة ده جحيم رايحين فين؟ ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. اللي يرى الجحيم وربنا يمكنه البيان يشتغل عنده، عامل بصيرة لما كلمنا شوف البصائر اللي حصلت في عام البصائر السنة اللي فاتت، فكل ما البيان يشتغل والبصيرة تشتغل كل ما هترى الجحيم، فمستحيل تقع فيه. فدوري النهاردة من النعمة اللي ربنا أنعمها عليا أديلك من الخبرة دي عشان ترى أنت كمان حجم الجحيم اللي ممكن يوقع الناس، فترى، فلما هترى الجحيم مش هتقع فيه، فتبقى عايش في النعيم. فانتبه من الجزئية دي. طيب، تمكين الحرم الآمن قلنا أول نقطة الهدى، إنك تشوف أهل الذكر وتتبعهم، وشوف بقى سيكولوجية الهدى بالتفصيل. الهداية أقصد سيكولوجية الهداية، هدي لك معلومات كتير على كل مشتملات معنى الهدى والضلال. ورقم 2 التركيز على النفس. اللي عاوز ياخد تمكين الحرم الآمن والرزق، أنا ثم أنا ثم أنا. أول ما ألاقي حد بيعمل حاجة خطأ بره أقف أبص عندي، أنا ممكن ليه بعمل الغلط؟ ليه ما زبطتش دي؟ ليه ما عملتش ده؟ وأقوم مركز على نفسي في حاجة معينة
وفي الغالب هتلاقيها متعلقه بالحاجه اللي مش عاجباك ومنرفزاك دي، ابدا انت اعملها الاول لو انت عايز التمكين. بيجي الشيطان بقى يلعب وهوب يقوم طالع وعمال يتكلم وعمال يعمل وعمال يلخبط وقالب الدنيا بره. يعني هقول لكم حاجه محزنه وشدت ودن وشديده شويه، بعض الناس مش هيعجبهم يعني، ولكنها الحق، واكثر الناس للحق كارهون للاسف. في بدايتي من اوائل السنوات اللي طلعت فيها في التلفزيون كان عندي حلقه قبل الثوره اللي حصلت في مصر واثناء الثوره وبعد الثوره، وكنت باكد على الشباب اصدقائي في الموضوع ده: يا جماعه انا كشخص شايف ان اللي بيحصل ده انت كده عمال تجري عاوز تغير حد وتطور حد عشان انت تعيش مرتاح، ودي اكبر لعبة من لعب الشيطان. فنصيحة مني: ركز في نفسك، اعمل الثورة داخلية على انواع التمكين اللي عندك، التمكين الفكري، المشاعري، السلوكي. اقسم بالله هتعيش نعيم. انا بعمل ده. ففي صحابي اتريقوا عليا: ويا عم ما اعرفش مين، يا جماعة اسمعوا الله يهديكم. دلوقتي انا بقولها يعني بمشاعر مش عجباني، لان في ناس اصدقاء في التوقيت ده حياتهم دلوقتي من اسوأ لاسوأ، وحياتي من اروع لاروع، وحتى مش قادر يعترف بالخطأ ولا قادر يقوم عشان الكبر اللي عنده، وفاكر ان انا يا عم في ايه. مش كده خالص. وطالما في ظروف حكمت انك تكون في الوضع ده، طب ما انا في نفس الوضع، ما انا معاك في نفس البلد، كنت في التوقيت ده في نفس البلد، ونجحت في نفس البلد، وكبرت في نفس البلد. في ايه؟ وقلت لهم حتى واقسم بالله لو في ابليس بيحكم ما يعرف يعمل معاه حاجه. لو جبنا ابليس كده وحكم بلدي والله ما يعرف يعمل معاه حاجه. القوانين واضحه. في ايه؟ انا مش محتاج اغير بره، مش محتاج اشيل ابليس. لو فهمتوا السر ده هتعيشوا في جنه، اقسم بالله هتعيشوا في جنه. بس للاسف الناس مش مدركه ولا منتبهه، وعمالين بص بقى ينفقوا سنين والم ومعاناه وضيق رزق عشان يتعلم المعلومه دي بس، اللي هي موجوده، وحتى موجوده حتى في الحلقات المجانيه. ما انفقش حتى قاعده ان اقعد اطبقها واشتغل عليها. انت متخيل؟ فناس كتير جدا بيضيعوا ليه بقى؟ مركز على بره. عدم التركيز على النفس يضرب لك الحرم الامن، تمكين الحرم الامن وتمكين الرزق. هتلاقي دايما مزنوق، دايما مديون، دايما بلخبط، وعمال يشتكي مركز بره، وعمال ينتقد بره، وعمال يتابع الفيديوهات اللي بينتقدوا، اللي بينتقد الدوله، بينتقد الظروف، بينتقد امريكا، بينتقد ما اعرفش مين. ايه يا عم في ايه؟ بينتقد الاسرائيليين، بينتقد اقعد انتقد بس وخلاص. طب ركز بره، عملت انت ايه بقى؟ قول لي انت عملت ايه؟ انتقاد وخلاص؟ لا. الناس فاكره، يعني بعض الناس اقنعهم الشيطان ان هم لما يعملوا الامر القرآني قولوا للناس سوءا مش حسنا، يبقى انا كده عملت اللي عليا. الانتقاد هو قول للناس سوءا. بقك ما بينطقش الا بالسوء، بقك تركيز على السوء، بتنشر للناس السوء، فانت كده متخيل انك عملت اللي عليك. تخيل كمية العمى اللي بيعمله الشيطان في الناس، كمية الناس اللي سايبين ممكن يكون في مجاله، بس الحاجات دي على فكرة بتتشهر جامد جدا، والسوشيال ميديا بتطلعها، لأن الحاجات دي كلها إن القاعدة الجماهيرية دايما القاعدة بتبقى هم الأسوأ، وكل ما تدرجت هم الأعلى. يعني الفقراء أكتر من المليارديرات، الجاهلين أكتر من العلماء، الموظفين أكتر من أصحاب الشركات. فدايما سلسلة الهرم كده، اللي تحت القاعدة الأكبر هم إيه؟ الأسوأ، اللي ما بيعرفوش، اللي بيمشوا بالغيبة والنميمة، اللي ماشيين مع الفضايح. السوشيال ميديا يهمها إيه؟ عدد كبير جدا يشتغل معانا ويشوفها. فإيه اللي بيحصل؟ الحاجة اللي هتخدم الفئة الأكبر الخوارزميات هتعززها وهتنشرها علشان الفيوات تبقى أكتر، فيجي لهم معلنين أكتر. مع إنه والله
لو هم حطوا في الخوارزمية انها تطلع للطبقة الاعلى هيعلوا سعر الدعاية، لان الطبقة الاعلى لما يجي لها دعاية بيشتري، لكن الطبقة اللي تحت دي ممكن الناس تقعد تدفع مبالغ ضخمة جدا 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 والفلوس تروح، والعملاء اللي بيقول لك نسبة بسيطة. بس هو مش فاهمين السيستم. يعني انا بديكوا سر اهو، لو حد له في التكنولوجي وحد له في المواقع، اعمل موقع سوشيال ميديا يبقى الخوارزمية بتاعته بتعلي الحاجات النافعة، فمش هيبقى حجم الانتشار كبير ولا لايكات كتير، ولكن اللي بيروح له الحاجات دي هم الناس التقيلة. فلو اتعمل اعلان في كده اتفرج، هتحط ارقام اعلى وهيجيب لك فلوس اكتر. ده السيستم الكون اصلا. فهمت قصدي؟ وبالتالي لما تفهم الحتة دي وتفهم الموضوع ده هتبقى ماشي ازاي، ان انا بشير وبنجرف ورا الكلام ده، ولا انا بركز علشان ما اقعش في الحتة دي. ولان بعض الناس تلاقيهم في مجالهم، حتى تلاقيه حد شغال في وظيفة معينة يبدأ يستخدم الفضح علشان يجيب فيورز كتير على الاكاونت بتاعه، ويجيب ناس كتير وياخد فلوس، وهو مش مدرك بيعمل مصيبة. فليه الكلام ده؟ وتقول لي تمكين؟ والله تلاقي نفسك عايش من اصلا، لو قعدت تبص عليه من الفضل اللي هو قاعد فيه بتحس انه عايش ضايع. الممكن ده وقته غالي. تعرف التمكين، ما هو الممكن لانه تحكم في فكره وتحكم في سلوكه ومشاعره وسلوكه، فمتحكم في وقته، فالوقت غالي، فعارف بينفقه فين. اللي ما عندوش تمكين فاضي، تلاقيه قاعد فاضي عمال يحلل ويتكلم مع الناس، شغل نفسه بغيره. بصوا كده السباق، الناس اللي بيجروا، اللي لو قلنا ان الممكن هو اللي بيطلع من الاوائل، بص كده اللي بيكون وراه هتلاقيه مركزين معاه وبيبص عليه لانه دايما ورا. اللي في المقدمه او الناجح مركز في نفسه وفي الهدف ومنطلق بمنتهى القوه. وصلت؟ فانتبه من الحته دي عشان دي خطيره، وهتبين لك بقى ليه كتير. شايف الحته دي؟ هتلاقي نفسي اتكلمت، هتحس ان هو ليه انا الكلام ده سمعته قبل كده. شفت كميه الحلقات اللي اكدت فيها على الموضوع ده؟ خلي بالك بقى، مش انت سمعته مني كتير؟ قول لي بالله عليك بقى، هتلاقي جالك فكره، ما انا عارف المعلومه دي، ما انا عارف، ما هو ما قالها قبل كده. طب لسه بتعملها ليه؟ لسه ماشي في السلبي وبتتكلم سلبي على حد من اهلك ولا حد من جيرانك ولا حد في الدوله ولا الكلام ده ليه؟ قول لي، مش انت عارفها يا فرحتي؟ عشان كده قلت لك هنا الحلقه مش للفرجه، انك تقوم تطبق عشان تنطلق في الحياه. نيجي بعد كده للتمكين التاني، انك تمكن وتستحق انك تمكن من الدين الذي ارتضاه الله. دي بقى الليفل رقم 3 اللي بيفتح لك الافق للليفل 4 وليفل 5، للمستوى الرابع والخامس من التمكين، انك تبدأ تكون ممكن في الدين. يعني ايه الكلام ده؟ عشان تكون ممكن في الدين، واحد، انك تكون عندك ايمان بالاله وبتعمل اصلاح في الارض. لازم يكون اللي انت بتعمله فيه نفع. انتبه كده، يبقى عندك ايمان بان الايمان بالله. لان بعض الناس عارفين، ساعات بقول لهم كده، قول لي بالله عليك، انت مؤمن بجد ان مع العسر يسرا، ولا عارف ان مع العسر يسرا؟ المصيبة ان فيكم ناس كتير جدا فاكرين ان طالما انا عارف ان مع العسر يسرا يبقى انا مؤمن بيها. ولكن انا هقول لك، لو انت ما عرفتش النهاردة تطلع اليسر من وسط اي عسر، فانت لسه مش مؤمن بيها. اعمل شغل بقى، دور ازاي ابقى مؤمن بيها بجد، ازاي البيان عندي يشتغل. فان انا اكون مؤمن بالله، ركز، انا جبت لك مثال اليسر والعسر ليه؟ عشان يخبطك وتبين اذا تصدق فعلا انا عارف ان مع العسر يسرا، بس هل انا النهارده في اللي انا فيه اليسر باين وباخد خطوات ومنطلق وبخرج؟ لا، يبقى انا مش مؤمن. اوعى تقول مؤمن. فتعرف من دي اللي هقوله دلوقتي بقى، يعني ده مش من ضمن الحلقه عشان ما تقولش بقى طب كلمنا فيها، ده مش وقته. انا بشرح لك هنا الفرق عشان تفهم كلمه ايمان من المثال ده ونطلع للي بعده. في ناس بقى فاكرين ان هم مؤمنين بالله،
ولكن للأسف هم عارفين ان في الله، وفرق السماء والأرض بين المعنيين. فالمؤمن بالله مؤمن ان ربنا بيشوف أعمالي لحظيا، كل الأعمال معروضة، وأنا هقف العداد عمال يعد، فأنا هقف قدامه النهاردة هيسألني اللي انت عمال تقوله يا أحمد يا عمارة في اللايف ده، فأنا مركز وفي وعي شايف كأن في كاميرا، كأن في مراقب، مدرك ان إلهي، بس احنا عشان بشر، عشان نبدأ بنفهم بالماديات، فأنا كأن في كاميرا بتسجل لي، وحد هيقعد يمسك لي التسجيل، انتبه، ويحاسبني عليه. وصلت؟ وده بقى إلهي. فأنا دايما بركز اللي أنا بعمله وفق اللي ربنا قالهولي ولا من دماغي. وصلت؟ فلو أنا مدرك لده، ده اسمه إيمان. فإيمان ربنا قال لي أعمل عمل صالح. طب الصالح معناه إيه؟ بص الآية دي كده الأول. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ناس كتير يرون أن العباد الصالحون دول هو اللي بيقعد يصلي ويصوم ويزكي. مش ده خالص. يعني ايه؟ لو اللي انت بتعمله ما صلحش تفكيرك، وما صلحش مشاعرك، وما صلحش سلوكياتك مع الحياة ومع الآخرين، فانت لسه مش من الصالحين. رقم 2، ده أول درجة، إنه يبدأ الصلاح يظهر على طريقة تفكيرك والتحكم فيه، ثم المشاعر والتحكم فيها، تبقى المشاعر كلها صالحة إيجابية مش سلبية، وخنقة وألم ومعاناة وأغاني حزينة ووجع. رقم 3، سلوكياتك كلها فيها صلاح ونفع. لو ده ما حصلش فأنت مش صالح. وصلت؟ رقم 2 بقى، الصلاح ده يبدأ يخرج فالمجتمع يستفيد منك، هنا تبدأ تمكن. عشان كده من الآية دي عملت صدمة زمان، قلتها يمكن 2011 تقريبا، كانت أول مرة عملت مشكلة لما قلتها، كان أول مرة أقولها. عايز تعرف مين الصالحون من منظور الإله؟ اهدى وبص على الممكنين في الأرض. وهقول لك معلومة تانية صادمة أكتر، والله ثم والله، لو انت شايف الممكن في الأرض ده أيا كان هو مين، وحط في ذهنك أي حد، حتى ولاد العم التيت دول، طالما لسه ممكن، فاعرف إن من منظور الله هو الأصلح منك. الكلام ده خطير جدا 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 جدا. هعيد الجملة تاني، الكلام ده خطير جدا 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 جدا. وياريت الأحبة في الدول الجميلة يعرفوه يشربوه وينشروه لبعض. طالما هو ممكن والمقاليد بتاعته في ايديه، وربنا ممكن لهم طيارات وصواريخ وكذا، اذن على البلاوي اللي بيعملوها هم من منظور الله الأصلح. لو قعدت تدور ورا دي وفهمت ازاي تكون الأصلح، والله ما هيعرف يكمل. فانت تبص هتلاقي نفسك بترجع، نركز في نفسي، ركز في نفسي، طور، انطلق. ولما تقعد تبص بقى، انا عايزك تخلي ده في عقلك، لان يعني انا ليه اخترت عام التمكين يبقى بعد عام البصائر؟ عام البصائر واللي انت عملته في البصائر هيخلي البصيرة تزيد والبيان يعلى. فابدأ بص على الدول
عشان تنتبه للأدوات اللي ربنا حاططها والقوانين والأسباب. ليه مثلا ليه في حد في الأحبة اللي في غزة، ربنا يا رب يكملها لهم على خير، راح لقى بيته مدمر 100%، وحد لقى نص، وحد راح لقى البيت زي ما هو. دي قوانين، دور وراها. ويا سلام لو عرفت توصل لهم وتسأله عن حياته عشان تفهم ايه اللي بيعمله، ايه تفكيره، ايه قناعاته، ايه اللي عمال يعمله في حياته. كل دي قوانين ربنا، كل ده عشان يدينا داتا. دي كلها رسل. البيت ده رسول، واللي نص تهديم رسول، واللي تهدم 100% رسول. كل دي رسل، فلازم تصحى للرسل دي عشان تاخد داتا. الدول كمان، الدول باللي فيها، بالقوانين اللي فيها، كلها رسل. ولكن خدها قاعدة دايما كده: الممكن هو من منظور الله الأكثر صلاحا. اهدى بقى، اشتغل على نفسك بقى، ابحث ليه. خد مفاجأة بقى: لو انت قايم تشتغل على بره وانت فاكر ان انت الأصلح، كل قوانين الله هتشتغل ضدك، وهتفضل تعاني في الأرض. وهيجيلك اللي يريحك يقولك: إن الله يؤخر النصر لحكمة لا يعلمها، إن الله يؤخر الحق وينصر الباطل لحكمة لا يعلمها. مع إن هو اللي حاصل ده هو الحق أصلا، اللي أكثر صلاحا. يعني لو جيت تبص مثلا، لو خدنا مثال كده، اللي محافظ على الوحدة الوطنية، ومحافظ على تنوعات البشر وتنوعات الأفكار، وركز معايا، مهما كان هو مختلف معاهم بس محافظ عليهم، محافظ على حياتهم، معيشهم في أمان، حتى لو عنده فكر يودي في داهية محافظ عليه وسامح له بحرية ينطلق ويعبر عن فكره، وده يعبر عن فكره، لحد بيضطهد حد ولا حد بيعمل مشكلة مع حد. ده من منظور ربنا الأكثر صلاحا. اللي ناوي لو مسك يلغي الفكر ويلغي المختلفين ويلغي كذا، والله ما هيدوقها، لأن ده من منظور الله عكس الإصلاح. ده بيخرب الدنيا. ده أنا مرة بتناقش مع حد من التيارات المتشددة يعني، وعايش بره في دولة أجنبية، قابلته في لندن. فكان راجع من الهايد بارك في لندن، ويقول لي: أنا النهاردة كنت قاعد بعمل مناظرة في الحديقة. هايد بارك دي مكان كده تجمع، ولأن الدول دي بتطبق التعليم الدينية الأصلية، سايبين كل حد بيتكلم في كل حاجة براحته. ده الأصل أصلا. وبالتالي ده بيتكلم في الدين بتاعه، ده بيتكلم في الدين بتاعه، وتلاقيهم واقفين في الشوارع بيتكلموا، ولا حد بيتهم حد، ولا حد بيغتاب حد، ولا حد بيفضح حد. البيئة دي خصبة تخلي الحق هو اللي يسود. يوم ربنا يمكنه في الأرض، يخلي الدين الحق هو اللي يسود. خدها قاعدة بقى: اللي عاوز يمنع وعمال يهاجم وعمال يحجر على حد ويحجر على فكر حد وينتقد منه وعاوز يعمل له مصيبة سودة، ده عاوز يخلي الفكر بتاعه اللي هو عكس الدين الحق هو اللي يسود. مستحيل ربنا يمكنه، لأن ده مش صلاح، ده إفساد، ده محاولة إكراه وفرض فكرك على الآخرين. انت متخيل؟ يقوم ربنا يخلي الفكر المضاد يضطهده هو، طاقة قصاد طاقة، هو اللي بيستحق أصلا. لأن انتبه كده، لأن الفكر المضاد يرى في صلاح المجتمع حبس الناس دي أو إبعادهم عن الصورة. ده اللي بيصلح المجتمع. يوم ربنا يمكن منهم، هو فاكر أنا مظلوم، يا عم في إيه؟ بص على كلام ربنا، بص على كلام ربنا. الأصلح للمجتمعات. أنا النهاردة كنت في دايرة الأراضي، بسم الله، دايرة الأملاك والأراضي في دبي. وقال لي معلومة النهاردة أحد المسؤولين هناك رائعة جدا. دبي فيها مستثمرين من 217 تقريبا دولة جايين مستثمرين في الإمارات وعايشين في كل الدول. فيها 217 جنسية ب 217 ثقافة مختلفة بفكر مختلف. انت متخيل؟ والمعلومة الأجمل
ان اللي عايشين في الامارات من جنسيات 217 اكتر من الجنسيات اللي في الامم المتحده. الامم المتحده 100 حاجه و90 باين. انت متخيل؟ الامم المتحده بجلاله قدرها، شوف الدول هتلاقيهم اقل. فالحفاظ على التنوع والكل عايش بحريه، وكل حد بيمارس كل حاجه بكل اريحيه، وكل حد حر يتناقش بروقان بين الناس من غير ما حد يطلع يهاجم حد ولا يكفر في حد ولا ينتقد حد، ده يبقى ممكن. ولو انا ركز معايا كده، لو انا حد هيطلع يخرب لي الدنيا وينتقد لي في الموضوع ده كله، هوقفه، همنعه، هبعده. ده من ادوات تمكيني في الارض. يلا يا سيدي. ليه؟ لانه هيطلع يلخبط السلم، لان السلام هو الاصل، ولن ينتشر الحق الا بالسلام. ده حتى ربنا قالها في القرآن. بص بقى الهدى، شوف الليفل اللي قبله، انك تتبع الهدى. فمن الهدى قل يا اهل الكتاب. وده اللي انا بعمله على فكره، لو ركزتوا هديكوا هتبدا تكتشف اللي انا عمال اعمله بقالك فتره او بقالي فتره. قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء. تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله. فان تولوا، ما سمعوش الكلام، هاجمهم، انتقد، طلع من كل حد المصايب اللي في دينه وفي الكتاب بتاعه. ايه الكلام الفاضي ده؟ ده عكس القرآن على فكرة. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. شكرا. ما عجبوش الكلام براحتك، أنا عملت اللي عليا وأنت مش عايز براحتك، خلاص شكرا. يقوم الشيطان قالب الآية، تعالى بقى وأنا هثبت لك إن الكتاب بتاعك محرف، وهو يقوم طالع مثبت لك إن القرآن بتاعك، ويقعدوا يولعوا في بعض الاتنين. ده لعبة شيطان بقى. أنا النهاردة لو في دولة واحد طالع بيهاجم كتاب حد تاني، أعمل إيه؟ لأن أنا هدفي إن الناس يعيشوا في سلم. هعمل إيه؟ تصدق بقى شفت اللي حصل؟ هتلاقي نفسك مستغرب، يا جماعة ده الراجل ما كانش بيعمل حاجة، ده كل اللي بيعمله إنه عمال يهاجم بس الكتاب التاني. ده حرية يا جماعة. حرية مين يا عم؟ ده خراب الدنيا، ده عكس ربنا قاله أصلا. ده عكس الدين أصلا. فتلاقينا وناس والله تلاقيهم محترمين جدا ورائعين جدا وممتازين جدا، بس مش فاهم القانون ده، بيخرب حياته عشان يتعلم بعد كده. طب ما اطلع قرب. يعني انا النهارده ليه بقول كده في اول الحلقه بتاعتي؟ تحيه محمله بالخيرات والنعيم عليك، ايا كان مكانك، ايا كان دينك. ليه؟ انا عايزك كل الناس تسمعني، مش بخاطب دين معين. الكل انا بحبك ايا كان فكرك. ممكن اكون مختلف معاك، شايفه مصيبه، بس بحبك وعايز افيدك. فهتسمع مني وتشوف وتفكر، ولو لقيت كلامي صح هتاخده، مش صح شكرا. فيعمل انتشار اكتر، ويعني ظهور اكتر باسم الله الظاهر، وتمكين اكتر في اللي انت بتعمله. وصلت بقى؟ فلو جيت تبص على الدول الممكنة في الارض هتلاقيهم بيعملوا كده، والدول او الناس او التيارات اللي عندهم افكار منغلقة هتلاقي مستحيل بيحصل لهم تمكين. وركز كده معايا تاني، واللي منهم كان متحجر ثم بدأ يستوعب الأفكار المختلفة هتلاقي ربنا بدأ يمكنه. وما سري عنكم ببعيد. ويا رب يفضلوا كده، وربنا أدرى لو هتتغير هتلاقي ربنا خسف بيه الأرض. أول ما لما كانوا في الفكر المتشدد كانت الدنيا كلها بتدكهم. لما الفكر بدأ يستوعب وكل التيارات دخلت في وعي واحد واحتواء لكل الناس بكل الافكار بكل التيارات، ام ربنا مكنه في الارض. بقى هو دلوقتي اصلح من اللي قبله. في ثواني كل المنظومه الكونيه تتغير في ثواني. مش بقيت هتبقى صالح واصلح من اللي موجود، تلاقي كل حاجه في ثواني تتغير. بس تبقى انت الاول في حاله صلاح. ولا عمرك سمعت لو شفنا مثلا كمثال من عمرك سمعت عن غيبة والنميمة وفضايح وترك؟ مفيش الكلام ده خالص. ده عايز اقول لك معلومة حلوة جدا كمان. من علامات انك يعني انا النهارده نفترض انا واحد وحش، من علامات انك تثبتني في مكاني انك تختارني كتير. والله
في قانون الطاقة لما هتغتابني كتير بتنظف الطاقة السلبية اللي عندي فتثبتني أكتر، وبتاخد طاقة سلبية فبتقع. الطاقة السلبية هي علامة الموت، عشان كده ربنا قال عنها في القرآن ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. ده آية واضحة عن الطاقة السلبية. طاقة الموت بتاكلها، بتاكل طاقة سلبية من اللي بتغتابه أو بتتكلم عليه سلبي. فهتلاقي كل ما كتر حد بيتكلم سلبي على حد وبيثبته، وانت تلاقي نفسك مش فاهم هو في ايه، بيثبت. انت متخيل؟ ده من ضمن اللي بيبص على القوانين ربنا بيقعد يضحك بقى، فاهم ومدرك القوانين. وسبحانك يا رب الحمد لله ان الاستحقاق فردي، وان يا رب اللي بيطبق بيعيش النعيم ايا كان اللي بيحصل حواليه. فاشكرك يا رب على هذه النعمه، انا مستمر فيها على طول. فده الليفل الثالث، انك تعيش بقى التمكين. عشان كده بص على الايه دي، وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات. هم اتنين، امنوا وعملوا الصالحات، ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. مش اي دين، مش الدين بقى الموروث اللي بدي في داهيه، لا، الدين اللي ربنا يرضاه، لان الدين بقى مختلف وبقى كل تيار عنده دين لوحده. وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا، شرط خطير بقى، يعبدونني لا يشركون بي شيئا. لا تقول لي كتب معرفش مين والعالم الفلاني. العالم الفلاني مش هو دين، ده رأيه. الكتاب الفلاني غير كتاب ربنا، ده رأيه. وهو لما كان بيدور ده رأيه ان ده صحيح وده مش، ده رأيه. ده رأيه هو الفردي، هو اللي لما بمعاييره اختار ان ده صح وده غلط وشال الغلط بمعياره هو. ده مش دين، هو ممكن يكون غلط. فانا كده بعبد الله وماسك الاصل بتاعه، وابدا كل اللي جاي مش دين اعرضه على الاصل عشان اتاكد من الدين واسيب اللي مش دين. تلاقي بقى غير الممكنين ماسكين، انا هقولها اهو، والله ثم والله ثم والله، غير الممكنين في شغلهم، في حياتهم، في زواجاتهم، في رزقهم، ماسكين حاجات اتحداك تطلعها من كتاب الله. اتحداك، هعيد الجملة تاني، ماسكين في حاجات اتحداك تطلعها من كتاب الله، ولو طلعت هتلاقيهم واخدين المعنى متحرف، واخدين المعنى بعكس آية تانية. هعيد الجملة تاني، حد اقنعهم ان معنى الآية دي عكس معنى تاني في آية تانية. يلا يا سيدي، اتحداك. او حد برر لهم ان الآية دي منهي عنها بس ينفع تعملها لو اللي قدامك بيعمل كذا كذا كذا. المهم لعب له في المعنى بتاع الآية والقانون بتاعها. اتحداك لو ممكن في الارض. وهعيدها تاني، اتحداك لو ممكن في الارض. ده حتى ربنا قالها في القرآن، افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء ما يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا. الحياة الدنيا هياخد الخزي، مش هيمكن، هيبقى عايش جحيم. وانا بقولها بحب والله فوق، وبقولها لكل البشر بمنتهى الحب لكل الناس فوق. اذا عايز تعيش نعيم، ابعد عن الجحيم اللي انت ممكن تكون عايش فيه. لانك انا واحد بتاع سيكولوجي، بتاع علم نفس، ببقى عارف انت عايش في ايه من اول ما تتكلم. حتى لو بعض الناس بيبداوا يتكلموا على وعايز يبين ان هو والله بيكون باين. اللي بقاله سنين خبره في الجلسات، من اول 3-4 دقايق بقدر اقيم الشخص ده عايش ولا عايش سعيد ممكن ولا لا. بتبان واضحه. فحرام عليك نفسك، حرام عليك وقتك، حرام عليك حياتك، حرام عليك اسرتك، حرام عليك عمرك اللي بيضيع. عيش التمكين بقى، عيش التمكين بجد بالقوانين الحق اللي ربنا حطها. تقدر تعرف القوانين صح ولا لا لما تسأل نفسك سؤال، لو اللي معايا ما مشيش زيي هضيع؟ لو هتضيع يبقى ده غلط. ركزوا في القاعدة الخطيرة دي، حطها في ذهنك في كل حاجة. لو انا ما بقاش معايا ناس كتير او سابوني وانا في اللي انا بعمله هروح في داهية، يبقى انا غلط. طبق ده على كل حاجة بقى. يعني انا كاحمد عمارة مثلا، لو جبنا مثال على دول بيحصل فيها مظاهرات، انا اسال نفسي سؤال، ولا انا لو نزلت
والمظاهرة كنا قليلين، هنحقق الهدف ولا هنروح في داهية؟ هنروح في داهية، يبقى ده غلط، عكس الدين. طب أنا لوحدي غيرت أفكاري وتحكمت في فكري ومشاعري وسلوكي والعلم وأنا عندي إيمان، هغير حياتي؟ يبقى ده الصح، وده اللي أنا جربته وعشته. وإيه بقى؟ وعشته وأنا ممكن أكون في وضع أسوأ من أسوأ حد بيتفرج معايا النهاردة. عليا ديون وعليا أحكام، ناس رافعين عليا قضايا ومش عارف أسدد فلوس ومش عارف أسكن فين، والدنيا خربانة وما عنديش مصدر دخل. وصلت؟ ها، وطبقت اللي ربنا قاله، تك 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 تك، شكرا. فحط القاعدة دي، تعيش التمكين بجد بقى، وتعيش انك انت دايما بتحاسب نفسك. هتلاقي نفسك بتقول ايه؟ لا اله الا انت. اسمعوني عشان مش عايز اخبط جامد حبايبنا اللي عايزين يسمعوا. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. مش هم خذلونا وهم سابونا وهم تركوا، في ايه بقى؟ خذلونا، تركونا، ما وقفوش جنبنا، سابونا، انت ماشي غلط على طول. اسمع وافهم، عيد حساباتك بقى، يا رب يكملها عليك بالروعة التامة يا رب. هخبط معاكم بروقان لما اعمل حلقة معاكم ان شاء الله. يا عسل انتوا، يا عسل، ربنا يحميكم. المهم، التمكين الرابع تمكين خطير قوي، تمكين تأويل الأحاديث، إنك تتعلم تأويل الأحاديث. التمكين ده بص كده، تأويل الأحاديث. الأول التمكين اللي قبله، أنا آسف، التمكين الديني بقولنا رقم 1 إن أنا أبقى عايش الإيمان بجد مش العلم. 2 أبقى بعمل إصلاح، أنا مؤمن إن ربنا ما يديني إصلاح هيطورني، فأنا عامل دايما بفكر أعمل نفع. رقم 3 انتبه للمعلومات اللي جايه لي اسمها دين ثانيه واحده، هي في بشر فيها حد تاني غير الرسل وسيط، ولا الكتاب مباشره بتاع الاله؟ لو حد في النص يبقى ده ممكن يكون خطأ وصح، في اجتهاد بشري في الموضوع، فده ما اسموش دين، ده محتمل الصح والخطأ 50-50 عندي. يبقى انت كده ما وقعتش في الشرك، خدته على انه دين، ده بقى شرك، لان الدين من الله بس. خلي بالك، مش من الرسول حتى، من الله بس. الرسول جاي بيقول لك اللي الاله قاله، فهو حتى هو اسمه رسول. يعني تخيل كده لو انا بعت لك حد رسول فهياخد مني ويدي لك، هو رسول. وصلت؟ لو حد النهارده بقى الرسول ده اللي جه خد مني، هو قال لحد تاني وحد قال لحد تالت، فالتالت لقى فيه حاجات صح وحاجات غلط، فقعد يجتهد يطلع مين الصح والغلط، ده اجتهاده هو. طالما دخل في اجتهاد ويشيل ويحط، اذا وقع في خطأ بشري. عشان كده طبيعي جدا تلاقي الكتاب اللي عندنا من عند الاله موجود في العالم كله في كل حته، لكن اللي جاي على ايد بشر تلاقي 50 نسخه، صحيح فلان وصحيح فلان، كل واحد عمل كتاب لوحده، واللي هنا مش هنا واللي هنا مش هنا واللي متجمعين، لان كل واحد اجتهد، ده اجتهاده، فانا هاخده 50-50 ولازم افكر وراه. هنا هستحق التمكين في اني اعيش الدين والحريه والخوف. عارف وعد الله؟ لا يستخلفنهم في الارض ولا يمكنن لهم دينهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا. الثلاثه دول هتعيشهم لما تكون انت بتعمل ده ومفيش شرك حاصل. عشان كده ركزت فتره من حياتي في الحته دي بقوه، وخبطت فيها في الفاس جامد بكل قوه، وتحملت كل القتال اللي حصل ضدي بصوره كبيره. حلو كده. التمكين الرابع بقى تمكين تأويل الأحاديث، من أروع وأخطر ما يكون. ده يعني إيه تأويل الأحاديث؟ للأسف تم حصر موضوع تأويل الأحاديث في إنه تفسير الأحلام. تخيل. المهم والله العظيم الشيطان عامل لعب لا تتخيلوه. تعالى كده نمسك كلمة تأويل من جذر أول. أنا أول واحد، أول حد عمل، أول حاجة أولانية يعني. فالتأويل معناه إني أرجع أي حاجة بتحصل للعوامل اللي في الأولى، أشيل كل المسميات وأشيل كل المبهرجات وأشيل كل ده وأرجعها للأصل. يعني النهارده مثلا لما حد يروح كده يلاقي حاجة اسمها إيه؟
مشروب روحي. روحي يا روحي، انت يا روحي. وهيخليك كده تلعلع ويعمل لك دماغ وينسيك الأحزان. هو أنا قاعد كده ينسيني الأحزان؟ مشروب روحي. طب ارجع للأول، سيبك ينسيني الأحزان، هو إيه اللي قبلها؟ ده هو بيلغي العقل. فلما هيلغي العقل، عقلك مش هيكون معاك، فمش هتاخد بالك من اللي بيحصل. فهم سموها بينسيك الأحزان. طب ارجع كمان كده، ده هو كده مخليني معرفتش أعمل كنترول على عقلي، وأنا كده مش قوي، ده أنا بهرب، فده هروب. وده ضياع للعقل، وإن عقلي بيضيع اللي هو أعلى نعم من ربنا مديها لي. فأنا كده عمال أول، كل ما ربنا لقاك بتجتهد في التأويل تمكن منه، فتبقى بتشوف الحاجات وتقوم بسرعة. انت مش بتبص على اللي بره، انت عمال تغوص على ورا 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 ورا، فبتأول. حلو كده. فكل ما بتأول ترجع للأصول، تاخد الفكرة الأصلية فتنتبه. يلا تعالوا كده مثال، ان انا النهاردة مثلا عاوز اغير الفلان وعايز اعمل كذا وعايز اشيل فلان. طب ثانيه واحده، انا جوزي لازم يتغير، بابا لازم يوقف اللي بيعمله، ماما تعمل كذا، المدير بتاعي يعمل كذا، الحاكم يعمل كذا. يلا تعالى كده نقف كده وتعالى نقول. هو انا كده مركز على بره ولا على جوه؟ ده على بره. طب ثانيه واحده، هو التطوير ربنا قاله في الكون ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا اللي بره ولا اللي جوه؟ لا، اللي جوه. طب ايه ده انا كده بعمل بره مش جوه. لا، يبقى ده غلط. طب هركز جوه بقى. شوف لما عملت تأويل سبت البهرجة ورجعت. يلا واحد طالع عمال يفضح وحراس العقيدة وحراس الدين، انسى البهرجة، ارجع للأول. هو بيعمل ايه؟ بيركز على سلبيات الناس وبينشرها، وحاطط يافطة كده اسمها حماية الدين. ده بقى اسمه تزيين الشيطان. طب ارجع للأول، هو كده بيعمل ايه؟ بيذكر الناس بما يكرهون وبينشر السلبي، وحاطط حاجه الناس ده كده غيبه تصدق ونميمه. وماشي عارف انت، اذ تلقونه بالسنتكم، لو شاف مصيبه جري في ثواني وينزلها فيتلقاها بلسانه. ده مصيبه سودة. واللسان دلوقتي بقى ممكن شات وممكن يوتيوب والكلام ده. ده اذ تلقونه يديك في ثواني. طب انا النهارده كده، ده انا بنشر الخير ولا بنشر الشر؟ بتعاون على الاثم والعدوان ولا بتعاون على الخير؟ الشيطان بقى تلاقيه، ده انا بحمي مين؟ ده انت عمال تنشر كذا. كل ما تأول ايه، تصدق ايه، تصدق انا فهمت حياتي ملخبطه ليه. فتمكين تأويل الاحاديث ده من اروع ما يكون، هيجهزك لاعلى نوع من التمكين الخامس. حلو، بص على الايه دي كده. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته اكرمي مثواه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الارض ولنعلمه من تأويل الاحاديث والله غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون. انتبه بقى، اللي بيخليك، ودي حتة الشيطان بيلعب فيها لعب خطير، اللي هيخليك تمكن من تأويل الاحاديث هو العفو. عشان كده العفو أقرب للتقوى، والتقوى تعمل لك رزق ومخرج بتجهزك للتمكين الأكبر، أعلى نوع من التمكين. فأنت مش هينفع تعمله إلا لما تكون بتعمل العفو اللي بيوديك للتقوى، اللي بتوديك لأعلى نوع من التمكين. فقول لي بقى، في قصة يوسف، قصة يوسف عبارة عن إيه؟ إخواتي اللي جواهم غل وجواهم حقد وجواهم رغبة في الانتقام ومكيدة، وكادوا ليوسف ورموه في البير وسابوه مسكين لوحده عشان يموت وسامحهم. تخيل بقى، يوم جالك الشيطان، لن ننسى ولن ننسى، لن ننسى، تجننت. بالعكس، اللي هو ايه؟ لن ننسى اللي هو انا عايز. انت مش هتأول بقى انت كده، لو ما أولتش لن ننسى، طب أولها. تعال كده من أول لن ننسى دي، يقول لك ذكرى صبرة وشتيلة ومغزرة معرفش مين ومغزرة كذا. أتحداك لو مكانين في الأرض
اتحداك. طب تعالى بقى كده الذكريات دي ولن ننسى، تعالى بقى اولها كده. هو انا كده بعمل عفو ولا بعمل عكس العفو؟ غل، نار، رغبة في انتقام، حقد. طيب لما اقولها اكتر، العفو بيوصل للتقوى وبيطلع لي مخرج وبيطلع لي رزق. طب لما اعمل عكس العفو، انا كده هيوصلني ايه؟ الدنيا هتقفل والدنيا بتكلكع ورزق هيضيع. تصدق فعلا ما ده اللي بيحصل فيهم بالظبط. شوف لما هتأول بقى، فانت اصلا ذهنك مش هيعرف يعمل التأويل الا لما تسامح، ومش هتعرف تعمل التسامح الا لما تكون عديت في التمكينات الاولانيه خالص. هي تدريج، فهو ليفلز كده، فخدها خطوه خطوه من الاول. وصلت؟ فتتسامح، يوم ربنا يمكنك في الارض. قام باعت له سياره مطلعه مخرج من البير وهو في الصحراء، بقى عايش عند الملك. انت متخيل كميه التمكين؟ عشان كان متسامح. ما كانش قاعد يا ولاد ورمتوني في البير لوحدي، الله ينتقم منكم، يا رب اشوف فيكم يوم. ده شايف الغل والنار دي بقى؟ مين ده؟ تمكين مين؟ حد كده ربنا يمكنه ازاي؟ قول لي بالله عليك، لو حد كده، معلش تصور معايا، لو انت اله وحد جواه الغل دي هتمكنه، ده يولع في الارض. تمكنه ازاي؟ انا اسف هقول جمله تقبلوها مني بحب، مع اني بحب معظمهم بس انا مختلف معاهم فكريا. شوف لما حصل في مصر، ربنا ادى اشاره كده للطيارات الدنيا تمكن في الارض. اول ما دخلوا ايه؟ القصاء يخرب عقلك. حتى عملت حلقه يوميها، اول مره خاطب، كانت تاني مره خاطب رئيس جمهوريه على الهوا في حلقه، فقلت له اللي بتعمله ده غلط جدا، دي مصيبه سودة هتخرب الدنيا. انت كده بتحفر يعني مسمار في نعشك. ايه اللي بتعمله ده؟ فين القصاص؟ القصاص يا عم في ايه؟ ده ايه الغل ده يا عم؟ فين اذهبوا فانهم الطلقاء؟ في ايه؟ اديك شفت بقى، تك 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 في ثواني تتقلب عكس على طول، قوانين رسميه. والغريب بقى ان لغايه النهارده من كتر الحقد بيدكوا يدكوا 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 يدكوا. يا جماعه دي قوانين وفيهم ناس طيبه ومحترمه وراقيه، بس الغل بيوقع عليهم قوانين ربنا. يا جماعه فوقوا بقى، انا بقول الحق عشان تبقى فايق. الحق ساعات بيوجع، الحق بيديك بالخبطه كده شلوت عشان يفوقك. فوق بقى، ما ودك في داهيه الا الحاله دي باسم الدين. ويا سلام بقى لما تلبسها باسم الدين، تقولي ربنا يمكنك ازاي؟ ده انت هتخرب الدنيا. وصلت؟ وبالتالي انتبه بالله عليك، لان حته العفو دي بيقال عنها دايما العفو عند المقدره. انسى الكلام الفاضي ده. العفو اعلى درجه فيه، اللي بتثبت لله انك بتعبده حقا مش ايجو، هو العفو في اسوأ درجات الضعف. هعيد الجمله تاني. العفو اللي انت بتعمله من قلبك خالصا لله مش ايجو، اعلى درجه فيه هو اللي بيتعمل في اسوأ درجات الضعف، مش عند القوه خالص. دي خدعه حطها الشيطان عشان يوهم الناس بيها، ليس لها اساس من الصحه. ما اعرفش جابوها منين كده عند المقدره دي. العفو وان تعفو اقرب للتقوى. يلا بقى وري ربنا العفو. لكن ها الايجو ازاي ابقى ضعيف واعفو ويفكر ان هو انتصر وابقى قدام الناس الايجو يشتغل بقى؟ فين ربنا بقى في الموضوع ده؟ تقول لي مؤمن انت اول درجه الايمان ما ربنا ما عملتهاش. شوف بقى، عشان كده انت عارف ان في ربنا بس لسه مش مؤمن، مش شايف انه شايفك، وعاوز توريه انك فعلا بتطبق الدين. فهمت قصدي؟ فاللي ما بيعملش دي ما بياخدش التمكين الرابع اللي هيوصله بقى للتمكين الاخير، وهو تمكين اسباب كل شيء. تمكين اسباب كل شيء. انتبه كده، بص، ودي حته جميله قوي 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 من الحاجات الرائعه. حاضر يا ماشي، حاضر ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. بص كده الايه دي: وقال الملك ائتوني به استخلصه لنفسي
فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. مكين، الملك نفسه مكنه، ادي اول درجه، بالدرجه بشريه، يعني تمكين جاي من بشر خلاص. وطالما تمكين جاي من بشر اذا هو لقى فيه نفع ليه. يعني نقدر نفهم من الايه دي ان ده نوع من التمكين كمان. انا بتكلم في الخمسه تمكين من الاله لحياتك، لكن جوه لو مثلا في الشركه المدير يمكنك او صاحب الشركه يمكنك لما يلاقي نفع في اللي انت بتعمله من الفاليو او القيم بتاعت الشركه، يمكنك اكتر. فهمت اقصد ايه؟ فناخدها من الحته دي بس، دي كده على الماشي، ده تمكين بشري، عشان كده جبت سيرتها. وعشان ما اطولش عليكم، يعني انا بتكلم عن التمكين الالهي اللي هو الخمس تمكينات الرئيسيه. ركز بقى كده. قال جعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم. خلاص. وكذلك مكنا ليوسف في الارض. انتبه بقى، ده نوع من التمكين اللي هو ايه؟ تمكين اسباب كل شيء. هعيد الجمله: ان تمكن من اسباب كل شيء، لدرجه والله انك تبقى قاعد كده، انت اي حاجه انت عايز تعملها هتعملها. عايز تسافر هتسافر، تروح اي دوله هتروح، تعمل اي مشروع تعمله، تشتري اي حاجه تشتريها، تقعد لوحدك، تقعد مع الناس، تطلع، توقف شغلك اجازه شهرين، انت ما توقفش، تعمل اللي انت عايزه. انا معايا اسباب كل شيء وبختار بقى ما يخدم رسالتي. ده اللي بيوصل له متعه لا تقدر بثمن من درجات نعيم الارض العليا، تمكين اسباب كل شيء. عشان كده بص على الايه كده: وكذلك مكنا ليوسف في الارض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع اجر المحسنين. هنا بقى اللي هو اعلى درجه. شفتوا لما اتكلمنا عن الاحسان كذا مره وكذا مره، ركزت يا جماعه. الاحسان خدوها قاعده كده، ركز معايا. اي حد ممكن في الارض ويأخذ من كل شيء سببا ومنطلق، هتلاقيه محسن في كل الليفلز. طيب لو محسن في حاجة ومسيء في حاجة، هتلاقي التمكين نزل شوية، فخد أسباب في اللي هو محسن فيه وضاع استحقاقه في التمكين في الحتة اللي هو مسيء فيها. يعني لو واحد بيعمل أحسن حاجة في البيزنس بتاعه وبيقدم للناس أفضل خدمة وأفضل سيرفيس وأفضل أحسن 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 أحسن، ولكنه في العلاقة مع زوجته بيعمل أشياء سيئة، هتلاقيه واخد تمكين في المال والبزنس والماركتينج والتطوير رائع، وفي الحياة الزوجية لخبطة ومشاكل ومن ست لست ومن جوازة لجوازة ودنيا ملخبطة. لكن اللي مركز بقى في انه يحسن والإحسان، انتبه كده عشان اديكوا تسريبة مدمن النجاح. ركز معايا، كنت هشرب بس الأول، بسم الله. انتبه، دي تسريبة كده من مدمن نجاح. المدمن نجاح بقى ايه؟ ده اللي يحضر بجد. المهم راحت مني تسريبة. ثانية واحدة. تسريبة مش هينفع اوضح فيها لانها اكتشاف خطير بعد سنوات طويلة جدا جدا جدا. وتخيل كده ان في ناس كتير ممكن يكونوا مش واخدين بالهم منها وحياتهم ملخبطة، وانا نفسي كانت حاجات كتير ملخبطة في حياتي وعمال اجرب واعمل واخسر والخبط لغاية ما اكتشفت الاكتشاف ده وقدمته في مدمن نجاح اول مرة السنة اللي فاتت، وهيتقدم السنة دي بتطوير اكتر. ان العادات كلها سلبية. اوعى تحرص على تكوين عادة، وكل معاني عادة في القرآن هتلاقي بعدها نتيجة سلبية. ومن عاد فأولئك، العادة من العادة بيعود، دايما بيعود للحاجة اللي بيعملها، لأن العادة عكس الإحسان. صباح الفل. اللي بيحسن ما بيعملش عادة، اللي بيحسن بيدمن نجاح في شيء وكل مرة بيحسن فيه، مش عادة.
فالعادات بقى وازاي تطور عاداتك، وحتى منظور علم النفس في العادات ده كله ملخبط حياة الناس للأسف. وحاجات كتير بنتكلم فيها مدمن نجاح للي يستحق يحضروا إن شاء الله. المهم، فالنقطة المهمة إن من الإحسان رقم 1 إن أنا انتبه كده أحسن انتقاء ما أركز عليه. فأنا في العلاقات بأحسن أو بركز على الحسن ولا على السيء؟ عارف الآية اللي بتقول الذين يستمعون القول فيتبعون إيه؟ أحسنه. ده لو والله ساعات ببقى بضرب كف بكف وأقول سبحانك يا رب. لسه قريب واحد بعت لي قال لي هو أنت طلعت لي تاني؟ أنت طلعت لي من 9 سنين وكنت سامع عنك فيديو إن أنت نصاب، والواحد يا أخي ربنا حماه منك 9 سنين، تطلعي تاني النهاردة ليه؟ أنا قلت ياه، 9 سنين من منظوري ربنا حرمه يعرف المعلومات دي؟ طب لو كان بس جرب الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. شوف اللي أنا بقوله ولقيت في حاجة وحشة مش عاجباك ارميها، خد الحلو. كان هيبقى وضعك عامل ازاي؟ وقول لي الطاقة دي تنبئك عن ده حد رايق ومنطلق وحياته سعيدة؟ فتلاقي دايما حتة خطيرة قوي. أنا حتى حصلت لي على فكرة، لاحظت جيت في مرة هقولها يلا ربنا يا رب ينصره يا رب ويلهمه سبل الحق. أنا معرفش تفاصيل، أنا كل المعلومات اللي عندي عن الشخص ده مأخوذة من السوشيال ميديا، فأنا ما عنديش أي معلومة أقدر أقول إنها حق، والمعلومات متضاربة. ويمكن من القلائل اللي هتكلم فيها على شخص هدعي له دعوة معاكم ويا رب تدعوا له كده ربنا يعني بكل حد استفاد منه استفادة تدعوا له ربنا ينصره في الموقف اللي هو فيه. شاب اسمه أحمد أبو زيد، من الشباب اللي أنا بحب أتفرج على فيديوهاتهم المفيدة اللي بيعملها. كان عنده قناة اسمها دروس أونلاين. في خطأ ما حصل معرفش لسه هو إيه، وإن كان اللي طالع من البيان بتاع الداخلية أنا شايف إن لسه في حاجات مش منطقية، وبرضه التفاصيل ما حدش عارفها. فهو حاليا كان راح، عارفين في مصر في أزمة دولار، ففي مشاكل كتير على التعامل بالدولار. وفي الغالب يعني لو من الجرائم في مصر ان انا ابقى معايا دولار، نفترض انت مثلا انا معايا دولار مثلا 200 دولار 100 دولار حتى، وانت قلت لي معاك 100 دولار، طب ممكن انا عايز دولار فانا اديتهم لك وانت وديت لي مصري بدلهم، دي في مصر في القانون الحالي جريمة. حلو، جريمة توصل ممكن ساعات 3 سنين سجن وغرامة كذا. التفاصيل الله اعلم هي ايه، بس اللي حصل انه حصل تعامل بالدولار، الشرطة مسكته وكان مرشح لجائزة 1 بليون سامت اللي كانت في دبي. كان مرشح لجائزة رائعة ب1,000,000 دولار. فاتسجن قبل الجائزة، قبل الترشيح الأخير بحوالي 4 أيام، ولغاية دلوقتي لسه حتى ما اتحكمش في القضية. راحوا محكمة وخد تأجيل. فربنا يا رب ينصره يا رب ويقدر الخير ويخليه يستفيد. لان انا بحكم انا يعني ما اعرفوش خالص غير من فيديوهاته، فاللي انا شايفه من فيديوهاته انه عامل خير كتير. يا رب يكون الخير والنفع اللي هو عامله للناس يكون يساعده في الموقف اللي هو فيه. والله اعلم لسه القضاء هيطلع الموضوع عامل ازاي، فاحنا بندعي له. انا من نفسي بحبه من قلبي وبدعي له، ونويت ان انا لما ربنا يخرجه من الموضوع ده يعني اقعد معاه قعده شخصيه كده عشان اقدر افيده الاستفاده اللي يكون تخليه يكمل اكتر وما يستحقش يقع باي مشكله تاني. ويا رب لو كان عمل حاجه خطأ بقى كبيره خلته هو اللي يستحق حاجه زي كده او توقعه في المشكله دي، يا رب ينصره ويعافيه ويعلمه الدرس بسرعه من غير نتائج سلبيه كبيره. فانا عاوزكم تدعوا له الشخص ده، اي حد استفاد منه يدعوا له يدعي له من قلبه، لان انا عن نفسي احبه واقدره ومتفائل ان الموضوع ان شاء الله هينتهي بالخير بمشيئة الله ان شاء الله. فليه بقول الجملة دي؟ علشان لما تركز على احسان وتركز على حد بيعمل حسنى
حتى لو حصل خطأ ولا حصل حاجة شخص عملها، ما تقعدش تمسك بقى وتطلع تفضح. يا عم في إحسان كبير، في خير كبير، ركز على الخير، ركز على النفع. وفي نفس الوقت برضو انا اسف كنت بقول لكم القصه دي ليه. اللي حصل بقى ان انا لما تابعت الفيديو وعرفته من بعض الشباب اصدقائي هنا في دبي، وقعدت اتفرج عايز اعرف طب ايه اللي حصل يا جماعه، وكنت زعلان من اللي حصل له، فعمال اتابع فيديوهات. وفجاه بدا اليوتيوب يرشح لي ان اللي بيتكلموا سلبي واللي عمال ينشروا الاخبار وكذا وكذا، وبقى كل شويه حاجات تحصل. انا ما كانش بيطلع خالص عندي في الفيد في اليوتيوب الناس اللي بتهاجم دي. فبقيت بتفرج عليهم بشوف ايه اللي انتوا بتعملوه في نفسكم ده. طب ما تركز في نفسك، والله العظيم والله العظيم والله العظيم لو ركزت في نفسك ربع الوقت او السنين اللي انت عشتها في حياتك كنت بقيت احسن من اللي انت فيه دلوقتي. فاللي حصل من تركيزي على الفيديوهات دي، لقيت نفسي بعدها الايام اللي فاتت الايام اللي بعدها عمال اركز على خطأ بيعمله ابني واتنرفز عليه، واركز على غلط عمله حد في الشارع، هو ماشي لاول مره من سنين الاقي ابن الذين شوف عمل ازاي. هو انا بقيت اعمل كده ليه؟ هو ليه عقلي بقى بيلقط الخطأ؟ انا عمري ما كنت كده من زمان، كنت زمان قوي كده، بس انا بقالي يجي 10 سنين مش كده خالص. هو ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان عقلي لانه شاف فيديو والتاني والتالت والرابع، فبدأت كفة التركيز وبيان السلبي تزيد. الاشياء المسيئة بدأت تعلى، فالاشياء الحسنة بتقل. فتخيل. ومع طبعا كمان من ضمن الحاجات برضو عشان اكون دقيق، كنت برضو رغم ان انا كنت بقول ناس ما تشوفوش اخبار، كنت بتابع اللي بيحصل لحبايبنا في فلسطين. فمن كتر التركيز برضو العقل راح متعود شفت على طول. عشان كده الواحد لمس اللي حصل ده تركيز سلبي سلبي سلبي، ايه ده؟ العقل اتعود. ولدرجه ان انا كنت ساعات كل يوم عايز اشوف الاخبار، عايز اشوف حصلوا ايه، طب يا رب ها عملوا هوندا ولا لا، ربنا ينصرهم يا رب. فمركز مركز والاقي لا، ويا ولاد الذين. الحاله دي تركيز على الخطا وعلى السلبي وعلى الفجر اللي عمال يحصل هناك، خلى العقل يقوم مشفت ومركز على الجزء السلبي وعلى الحاجه السلبيه، فلمسته بدا يحصل في عقلي على مدى اليوم. فعقلك انت على ما تعوده احسان ولا اساءه؟ اساءه تمكن ازاي بقى؟ مش هينفع خالص. طب لقيت اساءه بسرعه فكر في الايجابي، طب اعمل ايه؟ طب مفيد، طب اطلع افيد الناس ازاي، طب اعمل كذا. فهمت اقصد ايه؟ يعني انا مثلا اهو الموضوع بتاع احمد ابو زيد، يا رب يا جماعه انا ما اعرفش تفاصيل فمش هتكلم سلبي، لكن يا رب ينصره، بتكلم عن الايجابيات اللي عملها. يا رب ان شاء الله ما يكونش عامل حاجه تستحق جزاء اكبر من كده. احساسي من جوه ان شاء الله الرحمن هيبقى الموضوع رائع، وبدعي يا رب الناس كلها تدعي له، فده احسان. يا رب ان شاء الله كل حد يدعي من قلبه كده ويشير كمان الحاجات اللي عاملها المفيده، يبقى انا بعمل انفاق كمان، لعل وعسى بانفاقكم اللي انتم بتعملوه النهارده. شوفوا بسم الله ما شاء الله كام واحد معاه دلوقتي، 10200 واحد اهو. انشروا كمان فيديوهاته للناس بنيه ان ده نفع هيفيد الناس، لعل وعسى يخفف الموضوع بتاعه، ده من اعمال الخير. فانت كده بتعمل حاجه ايجابيه، وفي نفس الوقت تتعلم من الخطأ اللي حصل عشان تبقى مدرك القوانين اللي حصل يخلي الموضوع يحصل كده. فانتبه من الحتة دي، علشان تركيزك الأكثر على الأشياء السلبية بيخلي عقلك يميل للسلبي وتقع في الأخطاء وتقع في المشاكل. فانتبهوا بالله عليكم. آخر حاجة قبل ما نخش في المديتيشن بقى والتأمل. التأمل إن شاء الله هيبقى رائع، استعدوا، هندخل في التأمل كمان دقائق إن شاء الله. هختم بحاجة مهمة قوي، إن أنا قلت لك جزء مهم هيتماشى مع الوعي اللي عندك، بس هقول لك قصة في الآخر كده. قول لي بالله عليك، لو أنا النهاردة رحت لناس كل واحد فيهم عنده في البنك $1,000,000 مثلا، وهعمل لهم كورس عن الثراء، لأن $1,000,000 ما هياش ثراء. وبعدين لما اتكلم هتفهم يعني ايه ثراء اصلا. ده رزق، ده غير الثراء اساسا، ده غير بسط الرزق وغير الوفرة. فقول لي بالله عليك، وانا بعمل له كورس اللي عنده $1,000,000 في البنك، بتكلم معاه عن الاستثمار،
وعن افكار ازاي يخلي المليون 2 و3 و4 و5 و10. قول لي مثلا لو هناخد سيكشن العقارات هعمل له ايه؟ هديله افكار عن المشاريع الجديدة، وهديله افكار عن ازاي يعرف المكان، وازاي يعرف يعمل عملية حسابية لحساب عائد الاستثمار اللي هيجيله، وازاي يقدر يعمل خطة للدخول والخروج لأسعار العقارات بتاعه لو تنزل بشكل زجزاج كده. وهشرح له اكتر حاجة بنسميها الفيبوناتشي في البورصة والكلام ده، واي اسهم او اي سعر بيتحرك حتى على مستوى الحياة يعني. فهبدأ اتكلم في التفاصيل دي كلها بمنتهى الدقة. طب قول لي بالله عليك، لو انا عامل الفايل ده على النت هبقى انا بفيدك ولا بولع فيك؟ لان اللي بعمله اقل حاجة هتخش فيها مثلا بنص مليون ولا ب700,000. هبقى بولع فيك ولا بفيدك؟ فاعرف دايما كده ان الحاجة اللي بتطلع على النت مستحيل تكون هي اللي بتاخد حد من الليفل 10 ل20 او من 20 ل40. دايما بتاخد الحد اللي من مفيش لأعلى. انتبه، وإلا يبقى الشخص اللي بيعملها غبي متخلف عقليا. بتاخد الشخص من الحالة اللي الدنيا ملخبطة عنده أو مزنقة إلى الليفل الأعلى بالوعي اللي فيه. طب الليفل الأعلى هياخد حاجة تتماشى معاه لأنه بقى في الليفل الأعلى، فنقدر ندي حاجات أكبر تفيده لأن عنده المصدر الدخل اللي يخليه يطبق أكتر. يعني هدي مثال مثلا من مثال بسيط. عارفين كده، سمعتوا عن العملة بتاعت ترامب اللي ترامب نزلها، ونزل العملة بتاعت مراته خلاص. اللي في المجال بتاع الاستثمار والبيزنس والكلام ده كله، أول يوم نزلت فيه العملة هو عارف وعنده سورسز كده يقدر يعرف بيها الأخبار سريعا. ففي الكورسات المتقدمة 2000-3000 بتاعته معايا بيقول للناس خلي بالكم العملة بتاعت في عملة جديدة نزلها فلان الفلاني، ودي واضح ان هو بمجرد ما هيمسك الرئاسة هتفرقع. فلو انت عندك اي مبلغ استثمر بقوة في الرقم ده، حط ان شاء الله $100,000 200,000 استثمر بقوة. فهينزل المعلومة دي في الكورس ده. حلو كده. ودي معلومة ما ينفعش تنزل لأي حد، لأن حتى لو نفترض كده إن حد طلعها على اليوتيوب هتلاقي حد يقول له إيه واشتريها إزاي دي، أجيبها منين، هو طب أحول فلوس إزاي، اللي هي أسئلة. يا عم أنت في إيه أنت كمان؟ فما ينفعش أصلا تنزل على النت أساسا، لأن هو المعلومات الأساسية اللي تخليه يعرف يعمل ده مش عارفها أصلا. فده بيتقدم له معلومات ازاي يعمل محفظة، ازاي يفهم معنى العملات شغلها عامل ازاي يعرف يحول من عملة لعملة، والمعلومات ازاي يشغل البرنامج، الاساسيات. لكن المعلومات التقيلة بتبقى الناس التقيلة. فحتى اللي شاف العملة اللي حصل اللي استثمر فيها الارقام اتدبلرت 3000%. 3000% معايا. فده مثال مثلا. فاللي بيحصل دايما ان الكورس الليفل الاعلى، هي سنة الحياة كده، الليفل الاعلى بيبقى ليفل اعلى. ما تلاقي راجل اعمال النهارده ياخد كورس ب$10,000 هياخد فيه ايه؟ قول لي. هياخد فيه المعلومات بتاعت قوة كلمة وتفكير، ولا ياخد فيه المعلومات بتاعت مثلا معلومات اساسية؟ مستحيل. مستحيل. وصلت؟ انا يلا اقول لك على سر تاني. احد رجال الاعمال الكبار في دولة ما، واحنا قاعدين في ميتنج مع رجال اعمال، فكنا بنتكلم على الاستثمار والبيزنس والكلام ده. رمي كلمة يا جماعة، أنا جالي خبر من الحكومة النهاردة في الدولة إن اللي هيستثمر بمبلغ كذا الأرض هياخدها مجانا لمدة 100 سنة. أيا كان الشيء اللي أنت هتستثمر فيه هتاخد الأرض مجانا من الدولة، تسهيل للاستثمار. بس تعالى مينيمم تكون واخد مساحة أرض قد كده، مساحة أرض كبيرة، وتستثمرها وتوظف موظفين من أهل الدولة. المعلومة دي لما هتتقال في كورس من الكورسات التقيلة، انت لما تقالك على اليوتيوب هتقالك ازاي؟ هتسوي منها ايه؟ ولما هتتقال له هيروح بسرعة يعمل ايه؟ فده مثال على انواع المعلومات في الحاجات الاتقل. وصلت؟ طب مثال تاني، لما يكون حد حاضر كورس
فانا في تطبيقات ما ينفعش تتطبق وانت قاعد وحدك في البيت، لازم ابقى شايفك عشان من نتيجتها عليك هدي الاعلى وهبدا ازود، لان في معلومات تقيله مش اي حد يعرف يعرفها من قوه التاثير بتاعها، زي التنظيفات مثلا اللي بتتعمل من قوتها ما ينفعش ابقى لوحدك، فلازم تبقى قدامي عشان اللي موجودين كلهم مختلفين. في حد ممكن يكون من قوتها هتأثر فيه بسرعة الحقه، دي مستحيل تنزل اونلاين، مستحيل. وصلت؟ زي مثلا احد التنظيفات اللي بنعملها بقوة في مدمن النجاح، عشان كده تلاقيهم مثلا في الصور تلاقيهم بيعيطوا، بنعمل تنظيف لحاجات مصايب من اللي متراكمة اللي معقده له حياته اصلا. فهمت اقصد ايه؟ ففي الحتة دي هقول انك لو عايز كمان تزود بقى في موضوع التمكين، في موضوع البيان بالذات، في موضوع ان انت تفهم ازاي مفهوم العادات تلغيه من حياتك وتاخد البديل اللي فعلا يخليك تتطور في حياتك، تنسى مفهوم قوة الإرادة اللي الناس ضايعين فيه ده، وتفهم الموضوع أبسط 1000 مرة بس بتدريبات وتكنيكس أعمق عشان تعيشها. ده بقى مدمن نجاح، لأنه عملي اللي عايز يحضر معانا بمشيئة الله. كورس مدمن نجاح هو عبارة عن 3 أيام حضوري معايا ويوم كامل في الأكاديمية، يعني التوتال 4 أيام. هيكون إن شاء الله يوم 7 فبراير و8 و9، 3 أيام 7 و8 9 فبراير في دبي في فندق جراند حياة. هتلاقي الأرقام التواصل متثبتة موجودة على قولوا معايا بسم الله اللايف هنا، واللي عاوز يسأل بقى هتلاقيني اعلانات حتى موجودة على الفيسبوك وعلى كل مواقع التواصل بتاعي اللي عايز يلحق. احنا اصلا مدمن نجاح دلوقتي بيتعامل بقاله 8 سنين، فده عيد ميلاده ال8، واردت ان انا اطلع اللايف قبل 8 ايام من مدمن نجاح، فده برضو اليوم ال8 قدامك 8 ايام تاخد فيهم قرارك وتكون معانا مشارك. عشان كده اللي بيحضر مدمن نجاح لو ركزتوا هتلاقوا في مدمن نجاح الناس بتحكي قصص نجاحهم لما طبقوا حاجات وجايين يزودوا، لان في حد يقول لك ايه، ما هم اصلا لو تخيل كده واحد والله العظيم ببقى مشفق عليه، ده انا لو معايا الفلوس دي كلها ابقى ناجح. نعم يا اخويا، نعم يا اخويا، والله ربنا يا رب ينور بصيرتك ويفوقك. فتخيل بقى يبقوا كذا حد ناجح من كذا دولة اصلا حقق نجاح واستحق انه يبقى معاه، لو عايز يجي من دولة تذاكر سفر، ياخد الفيزا بسهولة، يحجز فنادق، ده كمان بيبقى ساعات تكلفتها كمان اعلى من تكلفة الكورس نفسه. بعد كده بحضر الكورس فباخد معلومات زيادة هتعمل قفزة في حياتي اعلى واعلى. دي هتبقى زي حاجة اونلاين، فكله مش انتقاص ولكن هي ليفلز، هي ليفل. ليه بقى؟ لان دايما خدوها قاعدة كده انا اتعلمتها من اللي علموني، ان الكورسات الحضوري دائما هي خلاصة احدث خبرة المحاضر او المعلم اللي بيعلمها، ثم بعد ما تثقل يشوف ازاي تطلع اونلاين لو حد لوحده ويقوم مطلعها اونلاين ويبدأ يطور في اكتر. فتلاقي دايما كل مرة في اختلاف، كل مرة في اختلاف. وميزتها كمان ايه بقى؟ انك بتشوف الناس وتشوف نتائجهم، نعمل جروب معاهم ودايما بعمل معاهم لقاءات كمان كل فترة وساعات. انا عندي دايما قاعدة كده، اللي حضر معايا كورس لما اعمل تطويرات فيه بحب كمان حتى اللي حضر قبل كده انهم مجمعهم وعامل زيادة او مديلهم حتة فيها من باب النفع كمان يعني، وتشجيع وانك تطمن اللي طبقه والكلام ده وكده. فتلاقي دايما في تطبيق، والاحلى كمان انك بتبقى جروب جايين من كل حتة. تخيل بقى يعني جروب لسه والله حد سبحان الله بعت لي قال لي انا في فرح النهارده 2 اتعرفوا على بعض في مدمن نجاح. فتخيل لما يبقى واحد جاي من دولة والتانية جاية من دولة وتعرفوا على بعض هناك والاتنين ناجحين وكونوا أسرة، انت هتشوف ده في المستقبل تأثيره عامل ازاي، وهتروح تقابل ربنا بيه ازاي يوم القيامة، فبتبقى مستمتع من كل اتجاه. فمن ضمن المتعة كمان انك تبقى حاضر مع طاقة المجموعة. اصلا اللي جرب عارفين تحسوها ازاي، اللي بيتفرج على ماتش في البيت ولا ماتش في الملعب، اللي بيسمع لو بيحب اغنية او موسيقى بيسمع اغنية في البيت ولا نفس الاغنية اللي هو حافظها بس في الملعب مع طاقتها. تخيل بقى لما يكون التدريبات ما ينفعش الا لو انت حاضر، ما ينفعش تبقى اونلاين اساسا الا لو انت حاضر ومع طاقة المجموعة وبتصاحب الناس دول وبتشجعوا بعض. ايه اللي ممكن يحصل في حياتك؟ يعني اصلا انك تعرف
اللي يمينك وشمالك وقدامك ووراك وتصاحبهم ده له فلوس اساسا. انا في ناس اعرفهم عملوا بيزنس مع بعض وانطلقوا في شركاتهم وانطلقوا مع بعض بس ما شاء الله. فهي بيئة كلها نفع لا تتخيله. فانتبه كده وحط خطتك لو عايز تكون معانا فيها، ولو مش حاططها دلوقتي حط خطتك ان شاء الله الرحمن انك تكون من ضمن من التطوير في حياتك للزيادة انك تاخد الحاجات الحضوري، لان الحضوري بيبقى درجة اعلى، نفع اكبر في هات وخد ما بين هات وخد من الشخص، مش زي ما انا نقعد معاكم كده عمال ادي بس الا لما اخد اسئله بعد شويه. حلو. قبل البريك هاخد اسئله من الناس اللي حطوها، هجاوب عليها سريعا جدا دلوقتي، ثم هناخد التامل مع بعض في دقائق ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. في سؤال طيب حد بيقول ظهور الحزن والبكاء كلما تذكرت مواقف وأحداث مؤلمة معناه عدم تشافي، مع إني بفضل أسامح نفسي والشخص والأحداث، بس بيظل مشاعر في قلبي يليها دموع ثم هدوء والرجوع مرة أخرى. طب انتبهوا كده، خلوني مرة أعمل لايف عن التسامح، لأن في ناس مش مدركة عمق معنى التسامح والعفو. التسامح ما يبقاش مكتمل إلا لما تشيل المعاني اللي انت حاططها والأحكام على الشخص. المعاني زي أنا اتهنت أو أنا اتذليت، ده معنى، أو هو قاسي، هو خاين، هو شرير. لو ما عملتش الاتنين دول التسامح مش هيكون كامل، وكل ما هتفكر الاسم هيطلع مشاعر تاني. وصلت؟ المعنى لو لسه موجود هيولد كل شوية مشاعر، كل ما تروح له هيولد كأنه لسه بيحصل جديد. فلازم المعنى يتغير والحكم على الشخص يتغير. طيب ايه الخطوات والمعايير اللي امشي عليها واقول كده ممكن في الارض؟ اظن شفتوا خطوات تمكين بمشيئة الله هتكون مفيدة. في حد بيقول ليه مهم اكون ده نفس الكلام مع سلمى. ليه مهم؟ سأل اسئله كتير فانا بس هاخد السريع دلوقتي منها. ليه مهم اكون ممكنه اصلا؟ وهل ده لكل البشر؟ وده فطره ولا اختيار؟ طيب احنا اتكلمنا اهو، اول تمكين ده فطره، ده تمكين اساسي للكل، واللي بيتدرج وبيتزكى وبيعمل الخطوات بيمكن اعلى واعلى واعلى. وركز معايا كده، ودرجه جنتك في الاخر من درجة تمكينك. انتبهوا بالله عليكم. عارفين كنت امبارح عندي ميتنج مع دكتور علي الكيالي، ربنا يا رب يمسيه بالخير، قاعدين بنتناقش مع بعض في موضوع كده بنعمله سوا، فقال لي جملة انا اول مرة اتأمل فيها. ليه يوم القيامة سمي يوم التغابن؟ والتغابن جاية من غبن. عارف الغبن لو خدناه بمعنى بسيط كده، عارف انت الاحساس انك مغبون، مظلوم، مش مظلوم، مغبون، يعني ما خدتش كل اللي انت عايزه. لو انا النهارده مثلا جيت واديت لك $100 وقمت مدي اللي جنبك $2000، اللي انت هتحسه ده اسمه الغبن. طب ليه ما اداليش زيه؟ حلو كده. فليه سمي يوم القيامه يوم التغابن؟ عشان في ناس من اللي عايشين في الارض طلع عينيهم ومش ممكنين، والموروث وهمهم ان انت كده ممكن وزي الفل، وبياخدوا الدين من عكس كلام ربنا اللي في الكتاب، ومفكر ان هيروح بقى يعيش الجنة في الاخر وهيعيش روعة، هيروح يلاقي ممكن ما يحصلهاش او ما ياخدهاش اصلا، او ياخد اسوأ درجة، ويفاجأ ان في ناس تانية واخدين درجات اعلى 1000 مرة. فيحس بالغبن، ليه عملت في نفسي كده؟ فيحس بحالة الغبن دي. انت متخيل؟ فهعيد الجملة اللي كررتها كتير جدا جدا جدا. درجتك في جنة الآخرة هتبدأ من أعلى درجة ليك في جنة الدنيا. فانتبه بالله عليك، إذا ما كنتش بدأت تحقق درجات من التمكين وتذوق جنة الدنيا، راجع حساباتك بالله عليك، راجع حساباتك بالله عليك. حتما
انت مصدق ومؤمن باشياء عكس اللي ربنا قايله في الكتاب وتظن انه من الدين، فانتبه بالله عليك. بعد كده ما اسم الله الدال على التمكين؟ اسم الله الحميد. عشان كده برضه هو من اقوى اسماء التسبيح كمان، سبح بحمد الله. ما علاقة التمكين برسالتنا في الارض؟ كل ما حققت الرسالة كل ما مكنت اكتر، لان خلي بالك، شوف انت كل ما عملت ايمان واصلاح تتمكن. فاللي بيعمل رسالته معناه هو بيعمل اصلاح مش افساد، يعمل اصلاح تمكن اكتر كل ما. عشان كده اللي بيحققوا رسالة كبيرة، ركز كده، اشطر دكتور بيفيد الناس هو ممكن في الطب، اكتر موبايل بيفيد الناس هو اغلى واشهر موبايل، اكتر ابليكيشن بيفيد الناس هتلاقيه اشهر ابليكيشن. التمكين افادة، عيش رسالتك تنطلق على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي بيقول لي انا معاك فكرة السابقون واحترم فكرتك وقرارك، لكن الناس مش زي بعضها، في ناس بتحتاج وقت تستوعب الفكرة، وفي ناس، طب ما ايه المشكلة تستوعب الفكرة؟ يبقى اسمعوه عادي يعني. وفي ناس تحتاج، وفي ناس سجلي اللايف، ايه المشكلة؟ اتكلم عن التأمل خليه يوتيوب؟ لا مش هيبقى يوتيوب، لازم اللي حاضر غير اللي مش حاضر. ده سنة الكون اصلا، اتعلم كده. هو الكون كده. النهاردة ربنا سبحانه في الارض عامل ميعاد للتسبيح، الميعاد اللي بيتوزع فيه الرزق. ما صحتش الفجر تاخده، انت حر. هو كده، مش هيدي لك يعني ميعاد الصبح ده، ميعاد الصبح تسبيح بالحمد الصبح، والتسبيح مع غروب الشمس، دول ميعادين من اقوى ميعادين في اليوم، اعلاهم ميعاد الصبح ده. ما تقوليش بقى فوتته وهاخده تاني، انسى، هتاخد اقل، مستحيل تاخد زيه ابدا. اللي اجتهد وحط خطته وصحي عملها زي اللي رايح يعملها الظهر ولا العصر، مستحيل. فلما تعرف كده هتفهم. زي برضو بالظبط النهارده، انت عايز النهارده مثلا حد جاي سمع عن الكورس فقام مسجل من اوائل الناس، عايزني اقعده ورا ولا اقعده مثلا في حته كده بعيد؟ اللي سجل ولا حد سجل بقى متاخر خالص يقعد في الاول؟ ازاي؟ هتلاقي ده لازم اللي اجتهد وكان من الاولين من السابقين ياخد له حاجات. ده لسه الفتره الجايه هزود اكتر، هخلي اللي بيعمل من السابقين ياخد بنفيتس اعلى، لان الارض كده. فتبقى دايما سباق، تبقى دايما مستفيد، دايما بتنطلق في حياتك. اللي خد مثلا كورس مدمن من نجاح اول مره بقاله 8 سنين، النهارده حياته عامله ازاي ولسه ياخده النهارده؟ هيبقوا زي بعض؟ مستحيل. ده حتى لو شفتها هو نفس الكورس بنفس معلوماته، لو حد خدها من 9 سنين وحد خدها النهارده، اللي من 9 سنين هيبقى عايش ازاي دلوقتي حالا؟ عايش في ايه؟ فالسابق دايما بيفيد اكتر. وانت ممكن تكون قاعد تسمع اعلانات الكورس من بدري وقاعد مستني، وسنه ورا سنه ورا سنه، انت حر. فهي سنه الكون كده. وصلت؟ في ناس منكم بتسمعني بقالها سنين قاعد بيسمع الفيديو وبيعمل نفس الحاجه نفس العاده وبياخد نتائج قليله، يا فرحتي. هل ده بقى زي اللي قام بسرعه وبدا يبقى سابق في تطبيق المعلومه؟ الفايل لسه خلصان النهارده، فانا اول حد من اللي في اللايف قام يحط المعلومه في الواقع ويطبقها قبل ما ينام وبكره يكمل. هل ده زي اللي قاعد شاف الفيديو وقفل الله كان فيديو جميل جدا؟ او حد قاعد يكتب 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 وفي الاخر بعد ما كتب ساب اللي كتبه وما بصش عليه اصلا ولا شافه؟ ما ترد عليا. فانت لما تبدا انا ادربك باللي انا بعمله تبقى من السابقين، هتفهم الكون ماشي ازاي. يوم ربنا يمكنني اكتر. يعني ايه يمكنني اكتر؟ يعني لما اعمل اعلان عن السابقين فالسابقين هيجوا كتير، فهيبقى الكورس بسرعه بعرف. لان كمان في حته مهمه كمان عشان تكونوا عارفينها، لما الكورس احنا بنعمل دفع مع الفندق ومع الاكل ومع المطبوعات ومع الكلام ده كله، لازم يكون جاهز عدد الحاضرين. فالناس اللي بتيجي متاخر بتلخبط لي الدنيا. ليه؟ لان انا مش عارف كم واحد حضر. فانا هنعمل اكل وما يجوش، ولا هنعمل مطبوعات وحاجات وما حدش جاي؟ فاللي بيحجز من بدري بيسهل لي ابقى عارف العدد كام عشان اقدر اظبط الناس. ساعات في ناس من اللي بيجوا متاخر اقول له مفيش مذكرات خلصت، ما انت جاي متاخر، تعال بقى صورها ولا خد حاجه متصوره، ما تعرفني من بدري. في حاجات بتخش مطبعه، وبعدين مش هطبع مذكره بعدد كبير وفي الاخر نرمي الباقي. فهمت اقصد ايه؟ فكل ده لو جيت تبص هتلاقي النفع بيكون من كل اتجاه.
انت مستنفع والاخر مستنفع، وتطبيقك بيكون مستنفع. وخلي بالك بقى، استحقاق انك من السابقين بيخلي استفادتك اعلى. وصلت؟ فخدها قاعده، اخد المعلومه ابقى من السابقين في تطبيقها. فدايما خلي مبدا السابقين في حياتك، وانا هساعدكم باللي بعمله الفتره الجايه ان شاء الله. وانك تكون ممكن. انا ممكن حتى في وقتي، انا هظبط وقتي، هظبط سلوكي، هظبط حياتي عشان احضر اللايف، عشان اخد دي. لان لو ما عملتش كده مش هاخدها. فتتدرب تبقى حياتك كلها كده، مش كل شويه اما اشوف لما يكون في وقت، لما الظروف تسمح. ايه يا عم ده، يا عم ده حد ممكن لما الظروف تسمح؟ ازاي؟ انت اللي تكون مختار، وانت اللي مخلي ظروفك تحت سيطرتك. هعيدها تاني: من لم يكن ممكنا على فكره ومشاعره وسلوكه لن يستطيع، وشهواته كمان، لن يستطيع ان يكون ممكن في الارض ولا ممكن على ظروفه. فهي بالانس. فانا بدربك دلوقتي بتمكين بسيط عشان تتحرك. زمان ما كانش فيه الكلام ده. زمان لما كان الحياة ماشية بالقانون الكوني، كان المحاضرة ما فيش حتى اعلان ليها، ولا حد بيشيرك على السوشيال ميديا كل شوية. اللي عاوز يعرف بيقوم من السابقين هو اللي يدور. كانوا بياخدوا حاجات عالية جدا وبينطلقوا في حياتهم. وكان لو ما كانش عارف يجي او يسافر من دولة ماشي ولا على الجمل، ما بياخدش معلومات، ولا كان في تسجيل، ولا كان في فيديو، ولا كان في صوت. وصلت الحته دي. فتجد سنه الكون اللي خلت الكون يتطور للقفزات العاليه دي. مع تطور السوشيال ميديا الان الناس بقت مكسله، بقت كل حاجه سهله. ده عكس سيستم الكون. السهوله غير اليسر. اليسر جهد مع متعه. انا شوفوا المحاضره بتاعت اليسر، وانا ان شاء الله خلاص يعني التسجيل بتاع الاضافه هعمله، هينزل بس لما فوق ان شاء الله، لسه ما حددتش امتى بس هينزل ان شاء الله. اليسر هو جهد مع متعه. في ناس بقى فاكره ان اليسر ما عملش حاجه وقاعد مكسل ومكنتخ. لا يا حبيبي، جهد. ما النهارده اهو عمال اعمل اتكلم. شوف بقى لي كام دلوقتي، 2:38 دقيقه وعمالين منطلقين. ما ده جهد اهو، بس مستمتع. وصوتي وحنجرتي وانا عمال اشرب ميه واستمتع واشوف الناس وارد وهنعمل مديتيشن. متعه بس بجهد. وده اليسر. واليسر اهو ان فيه كام واحد، 10,000 وشويه قلنا اهو، او 10,300 عمالين يستفيدوا بيسر، بس في جهد مع متعه. وصلت كده؟ فانك تكون بتبذل جهد. السوشيال ميديا والذكاء الصناعي والكلام ده هيعمل في ناس هيضيعوا في حياتهم بسببه. هيعود ناس على الكسل، وكل حاجه بقت، ومخك هيقف، ابداعك هيقف. فلازم تبدع وتنطلق، تستفيد منه بس ما يوقفش ابداعك، ما يوقفش جهدك. انتبه بالحته دي، لان السيستم العالم المادي لما دخل بدأ يبعد عن السيستم الحقيقي، فضيع حياة الناس. هنفصل دلوقتي عشان ده اللايف اللي هينزل على اليوتيوب، والشباب استنوا. هنطلع تاني لايف تاني على الانستجرام بعد دقيقة بالظبط او دقيقتين، نبدأ المديتيشن. فاستعدوا وسخنوا كده، ويلا لو كل حد من العيال قعدوا معاك ونعمل مع بعض. كل ما كان في مجموعة معاك احسن، كل ما استفدت اكتر من التأمل بمشيئة الله. يلا اشوفكم على خير. ودلوقتي اللي معانا على اليوتيوب هنا انتهى الفايل، ولما تحضر معانا في المرة الجاية هتاخد التأمل ان شاء الله. اراكم بألف خير، مع ألف سلامة.